يعني قطوف وحلا خلال 5 سنوات 200 فرع، ما في أحد سواها بالمملكة. اللي سواه وعنده فروع قاعد 15 سنة. إحنا أخذناها ب5 سنوات. يلا حيهم. ضيفنا اليوم قصته صراحة مثيرة جدا للاهتمام. في البداية وأتصور زي ناس كثير كان يروح القصيم يشتري تمر ويرجع لمدينته اللي هي الجبيل، ويبيع المعارف والأخويا وزملائه ولأي أحد ثاني يطلب وبربح بسيط. بعد ذلك قادوا الموضوع لأنه يبيع منتجات إضافية، ثم إلى أنه يفتح محل حلويات في الظهران اسمه قطوف وحلا، ثم تعرف على موضوع الامتياز التجاري، ومن خلاله قدر يوسع قطوف وحلا لأكثر من 100 فرع حول المملكة. طبق كل الأشياء اللي تعلمها في الامتياز التجاري على مقهى مشهور في القصيم اسمه كيان. دخل معهم شراكة يوم كان المقهى عندهم بس 3 فروع في القصيم، وساعدهم أيضا يتوسعون لأكثر من 100 فرع في وقت قياسي. فالضيف عنده خبرة كبيرة جدا في موضوع الامتياز التجاري، حابين ناخذها منه اليوم. كيف تعرف على الامتياز التجاري، وش أبرز المشاكل اللي طيح فيها، وش أبرز المشاكل اللي عادة الناس يطيحون فيها، وأصحاب الأعلام التجارية اللي حابين يتوسعون من خلال الامتياز التجاري. يعني تعمق في الموضوع لدرجة أنه أسس شركة متخصصة في الاستحواذ على علامات تجارية محلية، ويساعدها أن يعني يعيد هيكلتها، ويساعدها أن توسع من خلال الامتياز التجاري. فتصور هذه حلقة بتفيد أي شخص مهتم بالتوسع من خلال موضوع الامتياز التجاري، وأنه يتعلم تفاصيله وكل الأشياء اللي يحتاج يجهزها قبل ما يبدأ في هذا الموضوع. فأترككم الآن مع الحلقة. حيا الله أبو أنس. الله يحييك ويجزيك. سعيدين جدا باستضافتك. الله يخليك، بالعكس إني أسعد والله. عندك ما شاء الله يعني تجربة ثرية جدا وغير مفهومة لكثير من الناس، خاصة في موضوع كيان. فاليوم ودنا ناخذ السالفة كلها، بداية مع سالفة دخولك للتجارة. كنا نسولف قبل الحلقة صحيح، بس ودي أخذ تفاصيل أكثر الحين. شلون، وش اللي دخلك للتجارة بالبداية؟ طبعا أنا الحمد لله من يمكن 6 ابتدائي كان عندي حب، واشتغلت شغل كثير. يعني لو ناخذ أنه سبيل أن الواحد ممكن تعثر مرة مرتين 3 4 عادي. 6 ابتدائي وش تسوي 6 ابتدائي؟ كنت أبيع فصفص. أتوقع هذا شيء بديهي كقصيمي إنك تبدأ بالتجارة من يوم صغير. من يوم صغير نحب يعني التجارة. فكان خالي الله يغفر له ويرحمه توفى، كان يجيب لي من بريدة فصفص، الفصفص المصري أول ما طلع، وكنت هذا وبيعه بالحارة. فكان عندي حب التجارة من زمان يعني. وجربت يوم كنت بعنيزة قبل أطلع مدينة الجبيل، جربت وكالة دعاية وإعلان، اشتغلت بعدة مجالات يعني. بس إنه يمكن الدعاية والإعلان الخطاط هي اللي كانت يعني كويسة، طورتها وزينتها. كان بديت بعامل خطاط واحد، طلعت مناوي فيها 6 أسست خطاط يعني لا، شريت واحد من بريدة ما في إلا خطاط، بس الخطاط. شلون شريت واحد؟ محل ايه. حلو. كان ما معه إلا الخطاط، فكنت أشتغل معه بتركيب اللوحات وباب، إلى ما تطورنا وصار عندنا 6 7 عمال. خدم أي أحد بلوحة إعلان أي شيء. إيه. فالحمد لله يعني كثير اشتغلت. أنا أقول يعني للشباب إنه ما بلازم تنجح من أول مرة ولا ثاني ولا ثالث ولا رابع. فمريت يمكن حتى يوم رحت الجبيل فتحت محل تلميع وسيارات، وبرضه ما وفق الله. ما شاء الله عشوائي كذا كل شيء. إيه كان عندي إصرار، بس ما كنت يعني كانت الخبرة شوي تنقص. بس وش الاختيارات الغريبة؟ هو خطاط بعدين فجأة تلميع سيارات. فرص أخذت وكالة تلميع سيارات بالشرقية. كان المالك شوي ما كان عنده أسس صح، فانهار هو ونهارنا حنا. فمرينا بعدة أنشطة والحمد لله يعني. الحمد لله على كل حال، هذا شيء من الله سبحانه. فكرة يعني الفكرة الأساسية اللي هي جت ب 2012 تقريبا. كنا أول الإجازة حلا صح؟ إيه يعني هي الانطلاقة الأساسية لقطوف وحلا. حلو. أنا ودي ناخذ معك قطوف وحلا وبعدين بنتجه بعدين الكيان. إيه. بس بداية قطوف وحلا وش جاب الفكرة؟ جاب الفكرة كنا مثل ما قلت لك أنا كان عندي حب التجارة من وقت لوقت. هذه جت بالصدفة تقريبا. كان عندي مدير سابق، مدير إدارتنا الله يذكره بالخير، كان يوصين على تمر، وكانت الإجازة السنوية بنفس موسم التمر. فكنت أجيب البيت وأجيب للشباب اللي يوصين. لعل السنة ذي كانت الإجازة تنتهي قبل يبدأ موسم التمر. فرجعنا للجبال الصناعية. مثل ما قلت لك أنا كنت أشتغل بسابق.
فكان كل ما قابلا بالسيبه هذا ابو انس وين التمر الزين، ابو انس وين التمر الزين، فانحرجت منه. وهو رجال نعم يعني بالحي الرجال خلوق. فكنت دردش انا وام انس، قلت احنا بنجيب التمر وشون نجيب وشون سواليف. التمر صعب توصي عليها احد، لانه اذا صرت راعي تمر ما يتناسب الذوق نفسه اللي توصيه. فكان جيت فكرة قلت ورا ما يختلف، بس اللي ما يعرفون بالامور دي اللي راعي تمر له نوعية معينة يحبه. يعني مثل الفتة يحب الرطب، يحب الناشف، يحب. إذا وصيت أحد ممكن الشيء اللي يحبه هو حتى لو أعطيته، لأني أنا كنت وصيت أحد ومع الأسف إنه طلع تماما يختلف عن اللي أبيه. فتبت كنت خلاص لازم التمر. يعني ما بأنه تقول هذا السيارة فلانية يروح يجيب لك النوع فلان، لا، لأنه هو جريدات أو مثلا أنواع تختلف كثيرة، رطب لين ناشف. فقلت وش رايك أنا أنه أحجز تذكرة القصيم وشي لي تمر لي والعيال الموصين ولا أبو محمد اللي هو المديري، لأنه يأخذ حول 100 كرتون ما شاء الله. شي يبيع هو يوزع، لا يوزع هدايا ويبي شيء زين يوزع، يعني يعطي هدايا كله شيء يواجه. فوشي لي البيتي وعيال منه ومن اللي يبي، وحسبت التذكرة بكذا أدينا من عنيزة للجبيل كذا، طلعت يعني مبلغ 4000 أو كذا. كنت موظف ما عندي يعني القدرة إني أدفع 4000 هذه. فقلت وش رايك إن نسوي رسالة؟ أنا راعي تمر قبل، أحب التمر، حتى أروح سوق التمر وحضر الحراج، عندي حب. نسوي رسالة، لأنه مثلا اللي أعرفه أنا يباع بعنيزة مثلا خلينا نقول بالحراج ب60، يباع بالجبيل 120 و140. فعارف إن المكسب اللي هذا، لأنه أروح لمحلات التمور اللي بالجبيل. فوش رايك أرسل رسالة للعيال ربعنا حقنا جبيل، لأنهم كلهم اللي من القصيم كلهم ما شروا أكيد. فأكيد كلهم يبوصون، فأنا أروح لو يطلع لي 100 كرتون أو 200 كرتون أخذ فايدة بسيطة وتغطي مصاريف التذكرة والطيران وأدينا النقل. فكانت راح قلت ترى مخاطر يعني. شلون كنت بيهم يدفعون مقدم يعني عشان تغطي؟ أرسل لهم ومني حاجز، قلت أسوي رسالة قبل أطلع إنه في تمر من القصيم بيجي 90 ريال، حددت الفئة اللي أنا أبيها 90 و60، فئتين أو مثلا نوعين، واحد نوع رخيص وواحد الزين 90، وهو يباع بالجبيل أقل شيء 120. بس أنت كان معك حق الديانة، بس كنت بتضمن إنه تعبيها. إني أطلع حق الديانة وتذكرتي مجاني. حلو. لأني لو ما أخذت ذولي أنا اللي بدفعهن. تمام. فأنت بي مبلغ يغطي فقط تكاليف الرحلة، حجوزات تمر. يعني واحد 6 أشخاص 8 أشخاص كل واحد ناخذ منه، يعني أخذ أنا ب60 أبيعه مثلا ب90 30 ريال. حلو. 100 كرتون بهن 3000 ريال الحمد لله، يعني تغطي مصاريفي، بس إني ما أدفع لأني موظف راتب محدود ما عندي. حلو. عشان تضمن جودة التمر اللي تجيبه وجودة التمر، وأتجمل مع المدير ومع العالم. قالت روح توكل على الله. قلت ترى تعرف الموظف 1500 تفرق معه. صح. قالت أبى توكل على الله، سوي الرسالة ورسالة إن شاء الله الله يبرزك. فكانت أم أنس من أكثر الداعمين لي بكل قرارات يعني بالتجارة فعلا، يعني ما أنسى الفضل هذا أبد. فقالت رح ما عليك إن شاء الله. سويت الرسالة ورسلتها للشباب وكتبت تحت أرجو النشر، حتى أو جوالي بالرسالة. كنت مقرر أسافر بعد يومين بالويكند. قبل لا أسافر الحمد لله وصلت تقريبا ل 300 كرتون. ما شاء الله. أنت كم كنت بي؟ كنت أبي 100. سين ب 300. فجت 300 الحمد لله. حجزت، ويوم شفت العدد ذا خلاص تشجعت مرة إنه هذا. طلعت القصيم طبعا من رسالة لرسالة إلى ما وصلت القصيم. من 300 ذي نفرض باقي يومين على الرحلة صارت 600 كرتون. ما شاء الله. بدأت الناس تنشر وسعر ب90 ريال ومضمون. وكتبت أنا إذا ما جازك لا تشيله، يعني حتى لو وصيتن وما جازك ما هو بلازم تاخذه، خلهم مكانه. طلعت وحجزت ورحت
وشريت، بديت أشتري ودي الاستراحة حقتنا حقت الشباب، أخزن بغرفة عندنا باستراحتنا، ربعي حقين عنيزة. فكانوا حتى هم يضحكون علي، وإيش التامر وش يعني، كل شوي كل يوم جايب لي، لأن لازم أشتري 600 بخلال يومين أو 3 أيام عشان أرجع. هذه سالفة مر فيها، لا رحت الاستراحة في موسم التمر فتحت الثلاجة ولقيتها كلها كراتين، كله ما بحط بالمكيف وشغل هذا الغرفة كلها مليانة. كميات كبيرة أنت. حنا على كميات صغيرة يعني. لا كميات كبيرة. ف وصلت العدد الحمد لله، والرسائل تنتشر. شريت 600. احنا عندنا بالقصيم اللي يعرف التامر يسمونه معرم، تشتري كرتون معرم. انا شريت 600 كرتون معرم. وش فكرته؟ اللي مزبر كذا يجيك كثير. حلو. فانت تفرغه عشان تقفل الكرتون، فكل كرتونين تقريبا يطلعن كرتون. فكان وصل العدد عندي الى 900. ما شاء الله. زاد 300 الان، رجعت المصيبه اعظم. عندي 600 زاد عندي 300 الحين. حلو. فوشون كنت اكلم واحد من ربعي، بس مدفوع حقه المفروض. اي بس ان الكوست ارتفع عليك لانك النقل بيكلف اكثر يعني. لا لانه لانه بتزيد كميه الكراتين. اي زادت. انت المفروض انك تشتري 400 عشان يطلع معك 600، يصير الكوست يخف عليك. فبشرح بس اللي يسمعون الحلقه وقاعد يشوفون، انت قصدك انه الكرتون فعليا اللي لا شريته، هذا الواحد يحجز كرتون اللي هو مسكر العادي، بس انت لا شريته هو ينحسب لك الكرتون اللي ملة فوق الغطاء حتى. ايوه كرتونين يطلعن كرتون. حلو. فلا شلت الزياده، من يوم تشيل الزياده تقريبا يطلعن كرتون، تدبل الكراتين. ايوه. فصار عندي 900. كلمت واحد من عيال وانا طالع الطياره مع الدفتر قاعد احسب كم. قلت يا ولد طلع عن 900 كرتون، وش هالسواد؟ قال ما عليك تبي تسهل يا ابن حلال. 300 يا ابو عبد الله. قال انت ابن حلال الله بيسهله بس. وفعلا جيت هنا ودينا من بكرة تاصل، نزلت الكراتين، أرسلت للشباب اللي حاجزين الحجوزات على الواتساب إنه وصل التمر، هذا العنوان بيتي، كان عندي ملحق خارجي حاط بوه مشغل المكيف عليه وصافن. فكان كل من جاء الصراحة يعني ربي يوفق أن توفيق 100% بالرحلة ذيك. أخذت تمر مرة ناهي، يمكن حقه بالجبيل 150 مو ب90. ما طمعت والله تعالى 90. فبدأوا يجون الناس اللي يطلع هو جاره من الصلاة، خل نروح شارين تمر من بالفاروق، خل بروح أخذه، قوم معي. كل من جاء فتح الكرتون انبهر، تمر زين ولا مغشوش. ليش ما بعته بغلطي؟ ما خلاص أنا أعطيت كلمة، ما له داعي الطمع وأنا راضي. الحمد لله 600 كرتون كسبان بالكرتون أقل شيء 30-40 ريال. احسب كنت أطلع فوق 10,000 أو مبلغ دسم. بالحين ما كنت أبدا أتوقع، قد راتب يمكن شوي. حلو. فبدأوا الناس نبي، واللي يأخذ 5 قال أبي 15. فبدأ الطلب علي عالي. رحت مرة ثانية وسويت نفس الرسالة، وجاء عدد تقريبا حول العدد 800-700. طبعا 300 الزود غمضة عين طارت الحمد لله ما شاء الله. فبديت رحت مرة ثانية وثالثة القصيم، بديت أروح وأجيب. وصل عندي العدد 1000. الناس عرفون قضى موسم التمر، انتهى الحين ما أقدر أجيب، لازم أشي من التجار لما معي سيولة. كنت أشي من السوق كميات كبيرة وخزنة بثلاجات. فلقيت هذا اللي يجي حتى اللي ولا قاطع كلامك، بس للناس اللي ما قد مروا بالتجربة اجتماعيا هذه، عادة حتى اللي طالب من كرتون لا جاي يستلمها تكون أمه ومرته أحد حوله، قال له أحد من ربعه قال له جيب لي معك بالله كرتون ثاني. صحيح. هذا اللي تنسحب الكميات بسرعة. تنسحب الكميات. وأقول لك التمر الحمد لله الله وفق إنه نظيف يفتح العين يعني. وبالجبيل من الجبيل الصناعية شوي غالية. حلو. فكانت اللي مثله ب140، تخيل يوفر 60 ريال بالكرتون. صح. ما بسهلة. فالحمد لله وفقنا الله 2-3 انقطع. أنا بروح للتجار. رحت للتجار مع الأسف لقيت كل الأسعار غالي يعني بنقل ما استفيد شيء. لقيت الله يذكره بالخير أبو ريان الزمان للتمور. قلت له وضعي، قلت كذا وكذا وكذا، وأنا أشتغل كذا وأشتغل بالجبل وشغل بالبيت وأبيك تفزع لي. شلون وصلت للتجار؟ عندنا بالمحلات أروح وأهارجهم. من اللي يجيب لكم التمر؟ لا هم يشترون بكميات كبيرة. هم المحلات. ايه المحلات ذي تجار التمور يشري بالآلاف كراتين ويخزنهم غرفة التجميد عنده. فأنت تسأله من وين تشري؟ لا أجي قلت له أنا أباخذ من كميات. فعاطن سعر غير سعر السوق اللي أنت تبيعه يعني. فأنت رحت المحلات اللي يشرون بالجملة. حلو. فما كان الله يذكره بالخير إلا أبو ريان هو اللي فتح لي قال الثلاجة ثلاجك وشوف التمر اللي يعجب، يقول لك السعر ما هو بخاص اللي بعده، وأنا ما أعرفه.
طبعا الرجال. بس قلت أنا شاب سعودي واشتغل كذا ودي تساعدن، لأني عرفت بجبيل بدأ يجي طلب ما معي، يعني ما في التمر خلص السوق. فالله يجزاه خير ما قصر ابن حلال، قال لي رح أعطاني سعر خرافي قريب من السعر اللي كنت أشتري من السوق. حلو. فرحت وطقيت 4 فريزرات أو 5 حطيتهم بالبايكة، بدأ يرسل لي هو وخزن بالفريزرات وعطوا تمشي. فبدأت أشتغل بالتمر، بدأت جبت شعبيات القصيم. بس غريب ليش التجار الثانيين ما يقبلون لأنه كان هو يخزن لرمضان، فاللي بيبيعه الحين ب 70 بيبيعه برمضان ب100، فما يبي يصرف الكمية بصراحة. ما يبي يصرف ولا يهمه. ومع الأسف مثل ما قلت لك إنه بعض التجار عندنا خصوصا المفروض إنه كذا شفت شاب سعودي المفروض إنك تدعمه، يعني حتى لو ينقص شوي من رأس من مكسبك من ربحك، بس هذه إن شاء الله إنها بركة. يعني ممكن تفتح الواحد من 10 تفتح الواحد منهم باب، هذا طبعا بركة من الله سبحانه. فكان شوي هم متحفظين، لا هذا السعر إنه نزل لي 5 ريال ما كنت أستفيد يعني. إلا الرجل ذا إلى الآن على تواصل، طبعا الكلام ذا 2012 أو 13 إلى الآن على تواصل معه، وسبحان الله يوم افتح بوجهي إلى الآن أنا ماشي معه، إلى الآن ما أنكر له الجميل وهو من الناس. فجات مانس قالت ورا ما ندخل الشعبيات القصيم يطلبون البهارات مدري وش كليجة المعمول والسيارة جاية والله حمل عليه فكرة. واروح واتنقى عندنا بالقصيم معروفات فلان وفلان عنده ذا بهارات زينة، ذا عنده كليجة زينة، ذا عنده شابورة زينة. بديت أجيب، صار الملحق بسطه. بديت أفتح الباب ويجون الناس، وسوينا انستغرام اسمه قدوع ديرتي، أول انطلاق لنا. حلو. وما نستشتغل عليه، هي اللي ماسكتنا السوشيال ميديا إلى الآن من 2012 إلى الآن، هي اللي ماسكتنا كل حساباتنا. ما شاء الله. كان قوية بالسوشيال ميديا. فسوت حساب ورا ما نسوي انستغرام، سوت انستغرام على وقت قبل سناب، سوت انستغرام بدأت تنزل على جاينا من القصيم كذا، جاينا من والناس، لأنه هو الفريد من نوعه تقريبا بالمنطقة الشرقية اللي يوفر المنتجات حقت القصيم بالجبين. وكنت أوصل سود، فتحت قناة أو نقطة بيع ثانية، بديت تطورت المسألة، بديت ما هو من الجبين، بديت أنزل يوم الجمعة معروف بالدمام عند رامز الساعة 4 العصر. حلو. الساعة 5:30 عند بيات عند بنك ساب بالخبر. شلون عرفت أنك تروح الأماكن ذي؟ حجز، بدأت الناس تعرفنا، يجونا من الدمام، عندكم كليجة، عندكم تمر، عندكم إخلاص. فأنتم توجهون الطلب اللي يجيكم لأماكن معينة في أوقات معينة؟ لا أنا أنزل كم معي موتر اكسبيديشن، أحمل الشنطة بالحجز طبعا، بس المجهزات الطلبات أخذهن، أروح الدمام، اللي بالدمام أرسل له أنا الساعة 4 عند رامز. حلو. تعال خذ طلبك، ياخذ ويحاسبني يمشي. بعدين الخبر 5:30 أقف، يعني حتى الأولين اللي يعرفونني يمكن هذا لو تقول لهم بنك ساب حقنا الخبر يعرفون بنك ساب اللي عنده بيات معروف، ذا يوم الجمعة أوقف طبعا ما أبسط، أسلم طلبات وأمشي بالحجز. فتطورت العملية، بدينا نجيب منتجات الرياض، بعض المنتجات اللي طبعا قبل لا تصير في محلات الآن تبيع، أول ما كان موجودة. فبديت أجيب منتجات الرياض، تطورت العملية إلى أني بدينا نطلع الكويت في منتجات بالكويت، أسر منتجة مطلوبة بالسعودية بكثير بس ما في حد يجيبها. دبوس والمرضي ولا شيء؟ لا حلويات حلويات مشهورات ومشاهير كانوا بالحل بالسعودية مطلوبة. فقالت أمنا إنه بالكويت يجينا طلب كثير، وش رأيك؟ قلت راسلهم راسلهم، نبدأ ننزل ويكند ويكند لا، طلب على بضائع الكويتية. حلو. نروح بالاكسبيديشن أنا والشباب بس ليش يطلبون منكم بضائع كويتية؟ معروفين بضائع القصيم صح؟ ايه بس يقولون ليش ما توفرون، ليش ما تجيبون حلا فلانة، ليش ما تجيبون حلا بالكويت. الناس كانت تجمع الطلبات الأشياء اللي مو موجودة. ايه اللي يجيك طلب عليه نجيبه حتى بالقصيم والرياض هم اللي الزباين يقول ليش ما تجيبون، ترى ابوه بالرياض مثلا شابورة مشهورة. فهم تعودوا يجيبون الأشياء الزينة. ايه فبدأوا يطلبون منا وحنا نأمن. حلو. فصار في طلب على الكويت، تواصلت معهم من انستغرام، نزلنا الكويت، ملينا السيارة أنا والعيال، كان عندي أنس وديالة وقتها، الشنطة مليانة والمرتبة اللي ورا مليانة،
حلويات. خليت أنا هناك ورجعت حالي. لا الحمد لله يعني أقول لك كل العائلة تشتغل، حتى إذا وصلنا الحين نصل 3 بالليل للبيت بالجبال الصناعية تلقاهم دايخين نايمين أو اللي متنبل يلا يبغى شل ورطوبة. فالحمد لله كل العائلة ساهمت اللي أنا وصلته إلى الآن يعني. ما قصر الإكسبيديشن معك؟ ما قصر مرة ما قصر. فكنت أنزل يوم ويوم لا، ويكند لا تقريبا. فصار صرنا معروفين بقوة. بديت أوصل للرياض، حلويات الكويت كانت مطلوبة مرة، فكنت أوصل مرة بالشهر، أجي أقف هنا وأوصل وأجي للوالدة. وتعاقدت مع حد طيب يوصل لك؟ ما كانت الإمكانيات شوي ضعيفة وقتها. وكان ماشي الظاهر سالك شغلك بهالطريقة؟ وكان ماشي وأنا مرتاح وماشية الأمور يعني الحمد لله زين يعني ما تعطلت الحمد لله. بالعكس كان يعطين أكثر رغبة لأني بديت أشوف النجاح كمعرفة بالإنستغرام زاد عدد المتابعين، الفلوس دوام مرة موجودة داوم، وأنا داوم بسابق يعني من 7 إلى 3:30. فإذا خلصت الويكند أشتغل أوصل طلبات بجبيل وصل أسبوع مثل ما قلت لك. أضافت علي يعني أضافت شيء كثير إنه عائلتي أنا ممكن أم أنس كانت أول تعرف إحنا عندنا الحين يمكن، لكن على وقتي أنا قبل 20 سنة البنت ما عندها الإكسبيرينس أو عندها الخبرة اللي تقدر تدير أمور. تعرف كان أقعدي لا تطلعين، تطلع من بيت أبوه مغمضة ما تدري. فكان العمل هذا طور أم أنس بقوة، ووصلت إلى الآن هي مدير التسويق قطوف حلا، شركة 200 فرع على مستوى المملكة، هي مديرة التسويق ما شاء الله. من إنه كانت أنا أذكر إني مرة بجدة رايحين عمره، فكنا متأخرين، نزلت بالمطار مع أنس، قلت خذي روح قصي البورد قبل يوم كان إلكتروني، قص البواء سلم السيارة وبجيت، سلمت السيارة وجيت وترقعت بالصالة تلفت ما أدري وش تسوي. فما كان عندهم النساء بالذات الأسرة المنتجة، وذا هي طورت الحريم كلهن، عطتهن قوة تعرف تدبر أمور. أول تعرف ما كانت تدبر أمور، فأضافت له كثير التجربة ذي. أنس من أول كان حيوي ما يقدر يهرج، يمكن لو تقول له حيوي يستحي. بديت أدخله بالملحق يبيع، هو أحيانا هم أروح أوصل طلبات أو أروح الدمام أو أروح هو اللي يستقبل الناس وبدأ يبيع. كان صغير جبت له صندوق كاشير وبدأ يفتح ويحاسب، وكنت أسمعه من وراء الباب، فكان معي هو يسمع وش أنا أقوله. دائما أنا على لساني خذوه إذا ما جازك رجعه أبد، حتى لو أكلت منه رجعه ما عجبك. فدائما كان بدأ أخذه وبدأ يقوله للناس. كان صغير يعني بالابتدائي، بس الحمد لله أعطيته الدفعة أنه كان في ثقة بالنفس وتعلم أشياء وشون يهرج. تعرف الناس لما يجي الزبون يقدر يسولف معه وش أخبارك وش تشجع، فأعطيته الجرأة. فأضافت التجارة على العائلة شيء يمكن بعض الناس ما يعرفوه بس إنه أو ما يحسبه نقول، بس لا فعلا أضافت له الفكر، أضافت له عملية الاقتصاد، أضافت عملية البيع والشراء، فأثرت على شخصيات العائلة بشكل عام. الحمد لله. قطوف حلا شلون بديتوا أجل إذا أنت جمعتوا منتجات من كل مكان؟ أنا اللي أشوف اليوم منتجات قطوف حلا شكلها يختلف عن اللي قاعد توصفه الآن بالكلام. فوش اللي وصلكم كراتين شوكولاتة وأشياء مودرن يعني مقارنة باللي كنت تسوونه قبل؟ أنا بقول لك شيء، أنا عندي قدام بيتي بحر. أنت لما تجي أنا أقول لك أنا قد نسولف أنا وياك، تعال وش رأيك نفتح برجر؟ والله ممتاز، يلا وكم وأعرف مصمم محل بطريق أنس ممتاز. كل هذا أنا أسميه تافه. أيوه أي واحد يزينه، أنت وغيرك، الذكي واللي غير ذكي، الشاطر واللي ما هو بشاطر. إذا سويت هذولي ما بعد افتتاح المحل، هنا العوائق والصعوبات اللي أنت ما ثمنته. أنت كنت مركز على الحماس أكثر من الأشياء. وذا عادي زينا أي واحد، بس إنك لما تفتح فيه أمور كثيرة تجي بعد الافتتاح، وهي اللي هو التشغيل، وهي الأهم. البرجر شلون يخزن والتالف، وشون تسوي بدل ما يصير هدر تستفيد منه، وشون تشغل وشون تقود العمل، وشون هذه كلها أمور
جدا صعبة. أنا أقول لك قعدت 3 سنوات بالبيت، قدام بيتي بحر، أنا راهن أن السمك اللي قدام بيتي أطيب سمك بالمنطقة الشرقية. وراه وما يجيب أشياء وما توفق به، مثلا كليجة معمول حلته بالبحر، وكان سمك شبعان ياكل أكل خرافي كله يطلع فأرميه. فهذه هي اللي علمتها. أنا يوم جيت أفتح قطوف الظهران أول فرع لنا، كان عندي الإكسبيرينس وعندي الخبرة القوية. عرفت المنتج ذا والمورد هذا إلى اقتناعه من 3 سنين. حتى يوم جيت قلت أبي آجل، أنا كنت بتأسس محل الحين وتأثث محل كامل، بدل ما تأخذ منه بضاعة ب10,000 يبي لك بضاعة ب40,000. فكانت الثقة قوية بيني وبينهم، لأني كنت أحول لهم على طول وملتزم معهم. فأنت كنت بادي من 2012 تجارة و2015 بديت قطوف وحلة. أيوة، بس إنه تعلمت يوم جيت أسس هالمحل ما جبت إلا الشيء اللي يمشي. يعني ما اللي داغت ولا خطارت ولا لا، عرفت بهارات تجيب بهارات. والله أنا عجبني الطريقة هذه، وأقولها لكثير ناس يمكن ما يقتنعون في الكلام هذا، أنك أنت إذا بتدخل في التجارة بشكل عام، في البزنس أيا كان شكله، تطبيق محل اللي هو يا أخي فيه أساسيات لازم تتقنها أول. صح. حتى لو بشكل يمكن أنت أو غيرك يشوفونه تافه مرة، بس يا أخي اعرف شلون تبيع، اعرف شلون تكلم الناس، اعرف شلون تجيب بضاعة، اعرف شلون توظف أحد، اعرف شلون تعامل معه. يعني في أساسيات تحتاج تكتسبها قبل ما تروح تحاول تضرب لك شيء كبير. جرب تدرب، بعدين راح في ناس مساكين ما يجي ما عندك ولا يعرف ولا شيء، ويروح فجأة بيفتح له أكبر محل ولا ياخذ له محل. هذا كلامك 100% صحيح، ولا أحد يختلف عليه بالتجارة. يعني أنا أقول حتى إذا جيت تفتح مغسلة سيارات راح يشتغل مغسلة سيارات، تبي تشوف أشياء ما كنت تشوفها. صح. هذا اللي يقول إحنا ربعنا الشباب السعودي راح يديهم ليش دايم يفتح ويصك ب6 شهور؟ لأنه سواليف استراحة ولا سواليف عائلة، هو أخته ولا هو يلا نفتح مغسلة ثياب، يلا كم راس، أنا سألت المكينة، كل هذولي nothing، تافه والله، كل واحد زينه. ايه زي واحد من الشباب كان يبي يفتح قهوة، وسألته يعني بكل جدية قد اشتغلت في قهوة؟ الورا ما تروح تجرب تشتغل لك، يدورون دائما سعوديين يشتغلون، يضحك ما مجنون انت. انا الحين اقول لك بسوي بزنس، انت تجاوزت مرحلة اني اشتغل عند احد يا ابن الحلال. راح اشتغل، شوف بس شلون يصير التوريد. انا اقول لك هالبحر شبه لاني خسرت انا، بس دفعت ضريبة الخسارة. يوم جيت افتح المحل كنت جاهز 100%. الاطلاع تام بالمنتجات اللي هيرو، المنتجات اللي تمشي قوية والمطلوبة. ما جبت شيء خزنته عندي ورميته بالمحل. علاقتي بالتجار اللي كنت أخذ منهم الجملة مرة قوية. هذه سهلت لي افتتاح فرع الظهران. كونت سمعة واشتغلت يعني. كونت فعلا. هذه كان بجوالي تقريبا والله ما أبالغ فوق 2000 عميل واتساب المنطقة الشرقية. ما شاء الله. فهذا وصول. فيوم جيت أفتح أرسلت لهم دعوة الافتتاح أنا راح أفتتح محل الظهران. تغير من قدوع ديرتي إلى قطوف وحلا. بس ليش غيرت المنتجات كلها؟ أنتم من البداية كذا على طول غيرت المنتجات؟ لا، إحنا فتحنا نفس الستايل اللي بالبيت، منتجات القصيم والرياض، منتجات كويتية والتمور. نقلت شغل الانستغرام على محل كله. بس ليش كنت شفت إنه لازم يكون في محل؟ مثل ما قلت لك إنه مثل بعض الحلويات وده الزبون يجي يشوف، وده يتذوق، وده يشوف على عينه. فكانت الفكرة إننا نفتح فرع. دخلنا شراكة أنا وخالي خالد القرعاوي ومحمد منيف وأبو فهد. تجمعنا وقلنا بنفتح محل بالظهران، وعندي الخبرة كاملة وعندي هذا، يلا خلينا نشوف. في سبب اختيار الظهران ولا؟ لا، كنا ندور فرع بالدمام وذا، كانت الخبرة يعني ما هي. فلقينا فرع بالظهران 3 فتحات وكويس وجاره زين، كان جنب بيت أبو فهد. أبو فهد كان ساكن بالدمام، أنا وخالي بالجبيل، فكنا نبي واحد ساكن بالدمام عشان هو اللي يتابع الفرع. فكان أبو فهد موجود بالظهران ساكن. أخذنا الفرع وجهزناه بديكور متواضع. افتتحنا الافتتاح، جبنا بضاعة من الكويت نفس اللي بالبيت. ربي لك الحمد. الافتتاح ما كنت أقدر تدخل المحل من الناس، مثل ما قلت أنت عندي قاعدة زبون عندي جاهز حول 2000 وشوي، كلهم مجربينكم واثقين مجربين وبالعكس يبون. فما كان يعني الحمد لله رب لك الحمد. كان واحد كنت واقف برا عند الباب
جاء واحد قال له وش يوزع ببلاش المحل ذا؟ لا هو راح يوزع ببلاش. كل العالم ما تقدر تدخل. فالحمد لله أكرمنا الله. بل هذه الانطلاقة الحقيقية لقطوف حلا من الظهران. وكنا مستجرين فرع بعنيزة بعد، كانوا جميع، بس فتحنا الظهران قبل. حلو. اشتغلنا بالظهران، فتحنا فرع ثاني بالدمام، وفرع ثالث بالرياض، تبوك. بعدين مين اللي يديرهم ذولي؟ احنا نديرهم الشركاء الثلاثة. تجيبون يعني عامل يمسك المحل؟ اي مشرف، احنا نتابع معه، نرسل البضائع، وكنا نتابع ونزوره بالويكند. فجأت بعد فكرة الفرع إنه كيف نتوسع بالامتياز التجاري. وكان أنا أقول الامتياز التجاري بالوقت ذا أسميه كان جادة، ما بعد زفلت. حتى الفرانشايز كانوا بعض الناس ما يقدر ينطقه، ما كانت أبد معروفة عندنا أبد. بس تسوى مع العلامة التجارية الكبيرة يعني. إيه شغال هو عالميا من زمان شغال يعني، حتى بالسعوديين الناس اللي قبلنا، محلات البرجر والبيتزا وذلك. إيه الشركات الكبيرة كود وما كود عندهم، بس ما كان الناس يعرفونه، كانوا يسمونه وكالة. تمام. أخذوا وكالة فلان، ما كان أبد عندنا. إحنا انطلاقنا أنتم ليش وش خلاكم أول شيء وش الامتياز التجاري للناس اللي ما يعرفون وش خلاكم تفكرون فيه؟ الامتياز التجاري أول ما قريت عنه أنا أنت عملية إنك تنتشر بسرعة، تكبر علامك بسرعة. إنك تعطي حقوقك لأحد ثاني. أعطيه وأشتغل أنا وياه كأنه شريك. حلو. كان مفهوم التجارة عندنا والتجارة السعوديين اللي قبلنا والناس اللي عندهم محلات حلويات كان لا، يقول أنا وشو له أعطي فلان يشاركن حلالي، بس بينما هو قاعد يفتح لك ويأخذ ريسك وأنت قاعد تساعده بالهذا. فانطلقت، كنا ندور أحد يكتب لنا عقد. فالمضحك كان عقد الامتياز، لقينا أخ من جنسية عربية ما كان هو يدري وش الامتياز. وأنتم كنت الفكرة أنكم تعطون يعني علامتكم التجارية وطريقة التشغيل والبضائع والأمور هذه كلها من عندنا. إيه الناس يقدرون يتوسعون فيها في أماكن ثانية، بحيث يشيلون التشغيل عنكم يشيلون كل التشغيل وتفتح أنت وتوسع بسرعة. يعني قطوف حلا خلال 5 سنوات 200 فرع، ما في أحد سواها بالمملكة. اللي سواه وعنده فروع قاعد 15 سنة. ناخذنا ب5 سنوات. تمام. فشلون بديتوا تشتغلون في الامتياز التجاري؟ بدينا وقرينا عنه واشتغلنا، لقينا أخ محامي من جنسية عربية، طبعا ما يدري امتياز بس كان هو محامي. المضحك إنه أعطانا عقد امتياز 2 أو 3 صفحات. طبعا الآن يوم عرفنا إن عقد امتياز 60 صفحة. وش يفصل العقد بالضبط؟ كل شيء يذكره الامتياز، كل شيء يذكره، لأنه لازم تحمي حقوق العلامة 100%. يعني زي لو تعطيني أمثلة مثلا زي إيش؟ يعني مثلا الستاندر اللي أنت اللي تحطه أنت، مثلا إنك تبي تبيع كذا، طريقة البيع، طريقة التعامل مع الكاستمر، المنتجات إنها تصير مصفوفة كذا. يعني نتكلم عن القطوف مثلا، إنه عملية وش المخالفة لو مثلا صار في منتهي صلاحية على الرف. الأسر المنتج من دخلت معنا وشون كنا حريصين عليهم إنه خلال 10 أيام يصفي له حسابه. حطينا له هذا إنه يحول له خلال 48 ساعة، يحول له بعد 10 أيام تكفل الفاتورة يحوله. كل هذول لازم تذكرهم بالعقد. فأنت تحط جميع تفاصيل التشغيل، جميع التفاصيل، واللي يخص العلامة، عدم العبث بالعلامة، عدم تغيير كذا، عدم تغيير، على أساس الواحد لا يجي قطوف حلا فرعكم أو فرع واحد مشغله عن يعني ماخذ امتياز تجاري ما يحس بالفرق. المفروض حس نفس التجربة، نفس كل التعامل، نفس كل شيء. فأنت تحمي أول شيء العلامة، ما تحمي نفسك أنت كشريك، لا أنت قاعد تشتغل تحمي العلامة بالعقد ده. فسوالنا العقد الشيخ 3 صفحات أو 2 صفحات. بدينا الحمد لله نطحنا بناس كويسين بالبداية، لأنه الامتياز خاطر إنك أنا أسميه كأنك تزوج بنتك لشخص، فلازم يكون شخص ممكن يدمر علامتك التجارية بسهولة، ممكن ينهيك يعني، خصوصا إنه أكل. يعني ممكن لو أشياء ثانية أخف شوي، بس الأكل مثل المطاعم، الكافيات، الحلويات، جاء واحد تسمم خربت، سوء تخزين. سوء تخزين، نسى شيء على الرف منتهي الصلاحية، كان له بازر ولا كله. فلازم تكون فيه. وفقنا الله بناس طيبين ومرة يخافون الله ويبي يترزقون. أنت شلون روجتوا الامتياز التجاري في البداية؟ كان عندنا زبون يجينا للظهران فحابنا البراند وخواته يجين، فكان يبي يشتغل، كان مهندس بسابق هو بعد، بس إنه مسك كان الظهران.
فكان دائما يجينا وخواته يجين، فقالوا ودي أشتغل عندي أبى أفتح. جاء لمنا قال أنا ما تعطونا أنا الوكالة، وحنا كنا جاهز يعني شغالين شبه جاهزين. قابلناه وقلنا له ما عندنا مشكلة، قال بفتح بالدمام. قلنا أبد إحنا معك. حلو. وقعنا العقد المبدئي ذا وكان عندنا ستاندر الهوية، طبقناه وفتح أول فرع بالدمام فرانشايز تقريبا 2016. أو طحتوا في مشاكل بسبب العقد ذا ولا؟ لا الحمد لله قدرنا أن مع الوقت غيرناه، رحنا المكتب متخصص بالامتياز التجاري، أعطانا دليل التشغيل اللي هو المفروض أنه يستلمه الممنوح، عدل لنا العقود من A to Z، أعطينا سند لأمر، أضافنا أشياء كثير بوقت وجيز يعني ما الحمد لله تمدينا، غيرنا العقود على طول. أخذ هذا جاء واحد أخذ ثاني ثالث، بعد الحمد لله اشتهر قطوف وحلا. بدأ مع مواكبة أن الناس عرفت الامتياز التجاري أو عرفت الفرنشايز، بدأت تسأل كثير وتشوف فروع قطوف وحلا بانتشار. الحمد لله أنا أذكر سنة من السنين فتحنا برمضان 15 فرع ما شاء الله، كلها امتياز تجاري. كلها امتياز. وكنت أنا اللي افتتح الفروع إلى 106 فرع، أنا اللي افتتحتهن. وش تفتح وش تسوي؟ أروح شيء كالمحل، بضاعة، الأسعار، الستاندر، السيستم، ما يعني كنا حريصين بالحيل إنه يفتح. وكان معنا جروب الحمد لله الآن هو اللي مستلم العملية ذي من يوم بدينا. هذه حطيتوها تصور في العقد إنه ما يفتتح محل لين ما تجون تشيكون. لازم نشيك، لازم نشوف الأسعار، لازم نتأكد من الأسعار، وجود الأسعار، نظافة المحل، ترتيب المحل. فكنا برمضان يعني ما أتوقع إنه أحد يخطر على قلب بشر أو على إنسان إنه تفتح برمضان 15 فرع، يعني كل يومين فرع وصايم ومتنوعة، جنوب شرق شمال غرب. فكان عندنا تحدي قبل العيد، والناس كلها تبي تفتح قبل العيد. كنت أتكلم مع شباب قالوا صعب وما أدري إيش. ما في شيء صعب. كان معي واحد اللي يجهز الافتتاحات، كنت أروح أنا قبله بيوم وساعده. ومن باب الفائدة بعض الناس يتكبر أو يرى أنه أنا سعودي، أنا ولد ناس، أنا ولد القبيلة الفلانية، ما أمسك المكنسة، ما أمسك ندري وش، لا أنا أدخل. لا، هذا غير موجود بعالم البزنس. واللي يبوه 1% من هذه يقعد بمجلسه ويذبح ويقهوي العالم أشرف الوزير. بس وش علاقته بافتتاح الفرع؟ علاقته أني مرة رحت لجدة، أنا كان عندنا افتتاح فرع، فكانوا الشباب حقين جدة ما هم موجودين، واصلين يجيبون أغراض. فوصلت أنا طبعا أنزل من المطار للفرع، ما أروح للشقة أبد ولا الفندق. فدخلت في واحد موظف معهم حضرمي، سلمت عليكم السلام، ها كيف الفرع؟ ما يدري من أنا طبعا. قال والله أمشي أنا وأتفرج. نحن فتحنا المستودع، جانب المستودع، وأضربوها سلاك أقبل الإنشاءات مرمية كذا. كنت وراه هذا أنا ما أعرف ولا يعرف أنه. قلت ليش هذه كذا؟ قال والله انشغلنا. قلت يلا تعال نمسك الأسلاك، تعرف كم مليان أخبار، مليان تحوس ومواصيل، ونرتبهن ونحطهم بأكياس ونربطن شيء. طلع وجبنا المكنس وكنسناه ونظفناه، لأنه ممكن تحط به أشياء أكياس ولا شيء. جاوا الشباب، هلا أبو أنس، هلا والله. هو انهبل. فسلمت عليه مناظره وهو يسأل أبو عبد العزيز، يقول له هذا أبو أنس. حسيت إنه الكلام لمي. قلت وش السالفة أبو عبد العزيز؟ ويضحك. قلت وش السالفة يعني؟ قالوا إني أسأل، يقول هذا أبو أنس. قلت وراه وش أنا ناسي إني منظفنا أنا وياه المستودع معه. قلت وش ليش وراك تسأل؟ قال يا أخي أنت كنا نملك ظهر 80 أو 90 فرع، أنت تملك 90 فرع، جاي ترتب مستودع. هذا ما أنا مصدق. بس إنه شفت الموظف ذا لما يشوفك أنت تشتغل هالشغل ذا يستحي ويشتغل دبل شغلك 10 مرات. فما فيها عيب إنك تمسك مكنسة كنسنا
نظفنا، رتبنا، نزلنا من الديانة. بس الحافز الأساسي يعني للافتتاح كلها الفروع في رمضان الفلوس في النهاية، لأنه مغري بالنسبة لكم موضوع التوسع. هو أنا أقول لك هو أصحاب الامتياز أو الممنوحين فرصة بعد هو له إنه يبيع عشان الموسم، يبيع مبلغ كبير. شلون يشتغل تجاريا الموضوع بين أنت مثلا الحين باخذ منك امتياز، وشلون الاتفاقية تصير؟ عند أول ما تجي تقدم نشوف إحنا وش المنطقة، وين أنت موجود، هل طالب أنت بمكان ما في قطوف، ولا قبل ما استأجر محل قبل ما أسوي قبل كل شيء نسوي معك انترفيو، قاعد مثل كذا نسولف، تحاول تستشف وش الرجال له خبرة بالبزنس. طبعا احنا ما نشرط الخبرة أبدا، نشرط أنت بتعطي كلش أنت. إيه، بس نشرط إنه في جدية. بعض البراندات يقول لك لا أنا أبي واحد اكسبيريا عنده خبرة بالبزنس قاعد يبيع ويشري. أنا لا، أنا أبي إنسان حريص يأكل لقمة عيش. فبعض الأسئلة بالانترفيو تدري إنه جاد لعاب جايك كذا من الخبرة. لما نشوف إنه إنسان كويس نقول له يلا أبحث عن موقع، يروح يبحث عن موقع. إذا اعتمدنا موقع نعطيه ستاندر حقنا، نقول هذا المطلوب، روح ابحث. إذا لقى يجي يوقع مذكرة التفاهم، يدفع جزء من المبلغ، بعدين يبدأ الإنشاءات. إحنا معه كل شيء من يوم مستأجر قبل لا يستأجر إحنا معه. بس هو يدفع لكم مبلغ بالبداية، قيمة الامتياز التجارية تقدر تتكلم عنه كم؟ يختلف من براند. إحنا كنا بقطوف 60، بعدين صرنا 90، بعدين صرنا 120. حتى كل ما كثرت الفروع كبرت قيمة العلامة التجارية. فرط كان بدينا 150، بعدين 200، بعدين الآن 250. نجي على كام بعد شوي، بس على قطوف 60 90 120. فهذا يدفعون مقدما قبل ما يسوي أي شيء. أي أنت توقيع العقد يدفع 30% منه. حلو. لما يلقى محل وكذا، إذا لقى محل أعطوا سدد الباقي. قيمة العقد اللي هي المقدمة هذا هي لمدة 5 سنوات. حلو، هذه ياخذ حقوق لمدة 5 سنوات. تجدد بنص قيمة الامتياز. وتساعدونهم حتى في تجهيز المحل، في الموردين، في المقاول، في المقاول، بالدواليب كله. بس هذه القيمة اللي يدفعها هي ما هي يعني قيمة العلامة اللي هو الرخصة التجارية بيع. حلو. وبعد ما يدفع لكم مبلغ هذا يجهز المحل، وتجون تعتمدون المحل الافتتاح يفتتح. وش بينه وبينكم؟ خلاص يصير هو مربوط معنا بالسيستم. طبعا عندنا نسبة شهرية نحصلها منه نهاية الشهر، يعني 5%. احنا قطوف من إيراداته ولا من أرباحه؟ من المبيعات. حلو، من كامل المبيعات. كامل المبيعات ناخذ عليه 5%. تحاسبونه شهريا ولا شهريا؟ نرسل له ب2 من الشهر، نرسل له كشف. المبيعاتك 100,000، عطنا 5,000. حلو. هل هو يستخدم سيستم تابع لكم فتعرفون؟ إلا تابع، مربوط تماما. فتعرف أنت كم مبيعات بدون ما يقول. إيه مربوط، ما يقدر يبيع برا السيستم أصلا. خارج السيستم من المخالفات اللي كثير من الناس يتهاون به، وبعض البراندات أو بعض الناس اللي يأخذ امتياز يبيع. بس هذه تعتبر سرقة 100%، لأن أنت اتفقت على شرط أنه البيع لي منه 5%، فأنت قاعد تبيع برا السيستم عشان تهرب من 5% دي. هذا حق لي، أنت أكلت حق. أنا بعض الناس يجي يقول يا أخي أعفى من النسبة، أنا عندي أمور شوية، هذا أعفيه شهر شهرين أساعده. بس إحنا دائما نوضح للناس إنه لا تأكل حرام، لا تحلل شيء حرام. بعض الناس يبرر نفسه يقول يا أخي خسران، ليش قطوف حالة تأخذ 5%؟ حق مكتسب متفق عليه، مسهل له كلش، وشرط بينك وبينه، فلا تهاون. فهذه من المخالفات اللي بعض الناس أو بعض براندات تهاون بأنه ما تحط سيستم قوي. بس هل معناته أنه حتى نقاط البيع على أجهزة الدفع هذه برضو توفرونها على أساس؟ لا، هو طبعا هذا كل شيء باسمه، تطلبها من البنك وتجي. احنا نوفر له السيستم اللي هو مربوط معنا بالمملكة كلها. القطوف كله بواحد اللي يدخلون فيه الطلبات والبيع هذا كله مربوط بنا. في نسبة ثانية عندكم، نسبة دعاية. دعاية وش سالفة هذه؟ هذه ناخذ نجمع احنا نسبة دعاية ونصرف على الدعاية. كم نسبتها تقريبا؟ 1% قطوف، برضو من المبيعات الشهرية. من المبيعات. حلو. بس نصرف قدها الحين حنا كقطوف مجلس إدارة. وش الدعاية وش تصرفون عليه يعني؟ بسوشيال ميديا، مشاركات، معارض، إعلانات، ما يخص أي شيء تحت التسويق، ومثبتة وله الحق أنه يطلع عليه أي ونعرضه احنا بالاجتماع السنوي ونرسله لهم. بس هذه مو مفروض جزء من امتياز؟ أنا قاعد أدفع لك 5% امتياز. مو مفروض جزء منها موضوع دعاية؟ لا، أنا أقول لك أنا أخذ 1% وأدفع وأدفع زيها قطوف الآن.
يعني إذا صارت مثلا 200,000 أدفع أنا 200,000 وأضخ 400,000. بس أنت تروج للعلامة التجارية جمالا مو للمحل هذا. أي والمستفيد المحل طبعا. أنت لما نسوي إعلانات يعرفونك الناس أكثر، البيع يختلف أكثر. طبعا إحنا القصة الشهيرة اللي ما أدري وش قالوا، لو كنا بنعطيك $1,000,000 أو أنت قال أنا بس أباخذ $100 على المشروع و900 هذا بصرفه على الدعاية. فما نستغني عن الدعاية أبد. بس زي المتجر الإلكتروني مثلا حق قطف وحلا، من وين يسحب بالضبط؟ يسحب من كل منطقة، حاطين لنا فرع. فهذا فروع الامتياز ولا فروعكم أنتم؟ ممكن يصير امتياز بس حاليا أنتم فروعكم؟ لا، حتى في مثل بالجنوب ما عندنا إحنا فرع نملكه إحنا. حلو. فهم اللي الشباب اللي هناك مسؤولين عنه. طلبات تروح لهم. جيزان ما عندنا فرع، تروح الفرع جيزان. كم يكلف يعني؟ أنا مثلا جاي باخذ منكم حق امتياز، الفرع كم يكلف من يوم ما تجين فكرة لين بدون البضاعة؟ بل كثير 250 إلى 300,000. ومع البضاعة؟ بضاعة تأخذ 150 200. بس البضاعة دائما ما تحسب التكاليف، لأن بضاعة مباعة ومستردة، فما تدخل بالتكاليف المشروع. حلو. عمدنا بقطوف وحالة من يوم بدينا، الحمد لله كنا ذكياء، ما صعبنا ستاندر. وهذه نصيحة لأي واحد يبدأ امتياز، لا تسوي لي ديكور يكلف مليون. فإحنا لما تجي تقول في براندات أنا أعرفهن حلويات يكلف 800,000 ديكور بس. يا ساتر. إيه، حط لي رقم 600 ريال المتر. إحنا سيراميك باركيه ب20 أو 25 متر، جبسن بورد، بوية، كنا ورق حيط والآن بوية. على الخشب نعامل منجر 3 مناجر بالمملكة، أخذين سعر تحت يفصل وينقل. فالمحل ما يكلفك 250 وانت فاتح مع اللوحة مع فالمحل النموذجي حقك المفروض تسيطر على التكاليف فيه بحيث أنه يصير نموذج قابل للتوسع. أيوة، إذا صرت بتنطلق امتياز احرص دائما. الحين حتى البراندات اللي أخذهن ونستحوذ عليهن نعدلهم من أول وجديد، لأنه جاي مثلا حط له مثلا واحد جايب بلاط من الإمارات، أدور أنا وياه بالمع، قال ما لفت انتباهك شيء؟ قلت لا. قالوا معقولة؟ قلت والله وين ما. قال هذا القطعة جاي من الإمارات طلبية. قلت وليدي ما حد درى عنه. طالبة ما أدري بكم. وشو له أنت احرص على تقديم الخدمة للعميل، خليه يكون راضي. هذا اللي ابذل، ما هو بني أقد أوصي وقد أناظر على القطعة ولا شيء بعلقه. احرص على السعر، احرص على الجودة، هذا اللي احرص عليه. ولا الزبون اللي يدخل مرتين المحل خلاص ما يشوف الجمال اللي يشوفه. وش في أشياء ثانية تعتقد المفروض ينتبهون سواء اللي بيسوي؟ هذه أهم شيء، إنه خفف رأس المال على الممنوح عشان يرجع رأس ماله بسرعة. حلو. لا تطهبل، خله بسيط ناعم. النقطة الثانية، إذا صرت بتمنح لازم يصير عندك شيء. يعني احنا بقطوف كنا أول ما بدينا من الأخطاء ما كان عندنا شيء، كنا نأخذ المنتجات من السوق، ما عندنا. الآن عندنا الحمد لله منتجات خاصة بنا، صنعنا حنا لنا القطوف حلا. هذه من الأشياء اللي لا تنطلق امتياز إلا عندك شيء يميزك عن الباقين، وصير أنت تملك يا صاحب العلامة. ما هو بأنك تجي تقول ببيع فلافل، راح خذ فلافل من فلان واخلطه وزينه وتطلع لك فلافل. أنا وشبيبك. هذا شيء معروف، أي أحد يقدر يسويه. معروف، بس لازم عندي خلطة سرية. إنه يسمونها إنه يصير دائما الممنوح متمسكن بك، ما يخليك. يعني إحنا منتجات قطوفية اللي نصرف عليها إعلان الحين بس، فبيع عالي، فالعميل أو الممنوح متمسكن بي أنا لن عشان ذولي. فهذه ضرورية ما نخفيها، يعني لا المانح ولا الممنوح، إنه لازم يصير عندك شيء تملكه، خلطة سرية لك أنت ما يتخلى عنك. حلو. مثل الحين مرق كنت لو ما تصرف عليه طلقك بات، صح ولا لا؟ بس بينك وبين هالبطاقة. فهي اللي ماسكك يمكن، وإنه أعيال إنه كنت تسيطر عليهم. لو تصير شخصيتك ضعيفة ولا تصرف عليه، كنت شبيبه. جاك ناس قال توكل على الله، وش الفائدة منك؟ فهذا لازم إنك تصير هذا عمل إدارة كاملة للامتياز التجاري، لأنه شغل ثاني لحاله. وش المرهق فيه؟ مرهق إن المتابعة لازم تصير قوية. يعني أنت فروعك لما تصير فروعك تقدر تسيطر عليها بكل سهولة لأن لك، لكن أنت الآن قاعد تتابع مع ممنوح، مع صاحب امتياز، فلازم تصير المراقبة. أو
هذا لصيقة مرة، ما تخليه يبدرج ورقة، ما تخليه، ولا دائما تصير معه، دائما تصير تقدم له نصائح، دائما تعرف وش ناقصه، دائما تعرف انه وش نقطة ضعفه. حق خميس مشيت نقطة ضعفه كذا، حق حاي نقطة ضعفه كذا. لازم أصير أنا كلوز الفجوة دي سريع، سكرة سريع، بحيث إنه لو كبرت وأهملت، طبعا هذه تتم بفريق عمل جيد ومراقب وملاحظ، إنه على الملاحظات دي ورفع تقارير، بحيث إني ما أخليها توسع. إذا توسعت الدائرة المشكلة دي مع توسع الفروع راح تطيح، مثل ما طاحت بعض البراندات السعودية، الله إن شاء الله خلف عليهم ويعوضهم، إنه بسبب إنه ما قاعد يعني هو مثل ولدك وبنتك، لازم تصير على طول سبورت، على طول بظهره، ولا بيفلت. يعني لو لهيت عنه طاح بشيء، ولهيت توسع طاح بشيء أكبر، خلاص ما تقدر تسيطر عليه. لكن من أول مرة، لو من أول ما هذا تطيح به تقدر كنترول أو تقدر الفكرة مو بسوي علامة تجارية أو امتياز تجاري وعيش حياتك. يعني لا، أصعب شيء بالعالم الامتياز التجاري، لأنه إحنا دائما نقول الأوبريشن التشغيل أتعب شيء. مثل ما قلت لك سهل إنك تنشئ، سهل. مثل واحد سهل إنه يجيب مهر ويجيب شبكة ويخطب ويسوي عرس، إذا تزوج بدأت المسؤولية، بدأت حنة المرة، بدأت مدري وش، بدأت النفسية، بدأت مدري جو عيال زاد، جيب مدري إيش، جيب. فالتشغيل بالحياة الزوجية وهذا صعب مرة. صحيح. بس ما قبل حقة أفراح تعطيه 100,000 خليك يا شيخ 5 نجوم. بس الآن على موضوع الامتياز التجاري، هل معناته الآن أنتم أي أحد يجي بياخذ منكم الامتياز أنتم ضامنين حقكم حتى لو خبص؟ أنه في النهاية هو سكر، نجح ما نجح، أنت ضامن حقك، أنت أخذ دراهمك، قاعد تاخذ من مبيعاته مو من أرباحه، فما يهمك هو أصلا. يعني طبعا يهمك أكيد، بس قصدي يعني في النهاية ما هي نفس المخاطرة أنك تدير فروعك بنفسك. صح. بس إنه أنت أول شيء ما هو بأي أحد. يعني أنا أقول يعني أنت عندك 10 بنات، زوجتين 10 رجال، صح ولا لا؟ قاعد ترجعنا على الزواج كل شيء. إيه، هو عنا اللي نفهموا أزواج، هم أبوه غيره وحريم، وذا يفهم المرة والرجل. حلو. 10 بنات زوجت 10 رجال، هل توقع كلهم بيطلعون أمة مساجد؟ لا بيطلع واحد إمام مسجد، واحد حليل، واحد شقيرتي، واحد مرة يحومل سب. فطلعت ب1% أو 2% أو 20% عفوا، هذا بال80% عندك ممتازة. كانوا يديرون يحبوا وتحبوا هذا، فالحمد لله يعني أنت تعتبر نجحت. فهذا الامتياز إنك قد تطيح بشخص عله، قد تطيح بشخص ما. بس هل في مخاطرة عليك؟ في مخاطرة، بس إنه الآن الحمد لله بالسعودية قرروا نظام الامتياز من سنة بشهر 3 تقريبا. وش فرق؟ حطوا قوانين، نول ما في قوانين عندنا. وش القوانين اللي حطوا لائحة كاملة بالامتياز موجودة بوزارة التجارة، تدخل عليها اللي لك واللي عليك. بس وش حلت يعني؟ وش وجود هذا؟ حلت إنها وضعت نظام، أول ما في نظام، كل واحد على مزاجه يحط على مزاجه. هو العقد، بس العقد أحيانا تروح للشيخ مثلا ما يحميك بسبب تغير العقد أو تغير أو نظرة تعرف بعض البنود تقدر تحطها على وجهين. الآن في نظام بالمملكة إنه أنت سويت كذا تسوي لك كذا، أنت عملت كذا تأخذ كذا فيه. ولا زال الآن بطورة تطوير، يعني نتمنى إنه يكون في محكمة للامتياز التجاري خاصة تحكم بالامتياز التجاري، تكون مطلعة كامل، والناس اللي يديرونها ممارسين للامتياز ومطلعين بالامتياز بشكل كبير، بحيث إنه تسلمي. بحيث إنه خلاص، لأنه الآن البلد كله محتاج امتياز، فلازم إنه يصير القرار به سريع، ما هو مثل المحكمة التجارية ولا المحكمة العامة. في مشاكل، في خلافات، في ما يخلع عموما البزنس. أنت احنا دائما نقول لو أنت ما تبي المشاكل روح من بيتكم، اللي نام من بيته وساكن على الملحق وقاعد وطفاي وشاهي ما يجي شيء. أنت ما أدري على الأجواء برا عاج ما يبعاج، تكرم حمامه جنبه مطبخه جنبه. بس اللي يطلع وقاعد يشتغل بدل ما يشتغل 10 ساعات يشتغل 18 ساعة، هذا معرض للمشاكل والأخطاء والبلاوي والكوارث طبيعي، لأنه قاعد تشتغل هذا. ففيه بس إنه أنا أعطيك إياه إنه أثبات. أنا من الناس اللي ميال للامتياز وشجع بالامتياز،
والحمد لله كثير من الناس يطلقون علي عراب الامتياز. الحمد لله. جميل. أموت بموت لأنه هو الصح. يعني أزمة كورونا، أنا لو أنا أملك إن بأزمة كورونا تقريبا 180 فرع، تخيل إني أنا أملك 180 فرع. إحنا طلعنا الحمد لله قطوف من أزمة كورونا بكل سلاسة الحمد لله، ما تضررنا تضرر. بس الفروع تقلصت تتصور؟ لا ما سكر ولا فرع. وش اللي فرق عن غيركم؟ اللي فرق 180 اللي لي أنا قطوف، لو اللي تحملت انكلبون رواتب اكسباير، الملاك حقين الأجار كلموا نزلوا ما أدري إيش. هذا أنا ارتحت، أنا أملك 30. فالجهود توزعت أنت تروح تكلم فرعك المالك تكفى نزل لي عمالك، تعال يا أخي أنا بضرر خذ نص راتب. الاكسباير ده اللي طلع عليك من المحل 2000. طب هل سويتوا شيء مختلف؟ حاولتوا تدعمون أصحاب الممنوحين ولا؟ إيه أعطيناهم الطريقة اللي الصحيحة، وشون تشتغل وشون تنزل رواتب وشون الاكسباير تنزله وشون هذا. لو اشتغلنا إنه لو عندك مثلا 1000 من الكمية دي والفروع الثانية ما عنده أخذناه ودنا على الفروع الثانية. فساعدتهم يديرون فالحمد لله كانت منظومة، الحمد لله طلعنا منه. ربي لك الحمد لله الشعر من العجيب، ما تضررنا كثير بسبب الله سبحانه وتوفيقه بعد الامتياز. لو أنا هي الريسك علي كامل أو اللود علي كامل أو الضغط كنت ضررت انهبلت. انت تخيل كل فرع 180 فرع، لو يطلع كل فرع 3000 اكسبايرد أو منتهي الصلاحية، هذه حول 500,000. حلو. فاستفدتوا منها كشبكة. استفادوا وتعاوننا احنا والامتياز. لا ما طلعنا الحمد لله من هذه من فوائد الامتياز التجاري. الفائدة الثانية، أنت الآن لا تقولها بكل شيء لي. بعض الناس التجارة السعودية لا يا أخي شو لا تجيب فلان يشاركني يا أخي بحلال، قدر الشراكة ما يفوح وقدر الشراكة خرابيط فاضية. أنت فتحت فرع ونجحت، تفتح الفرع الثاني منين؟ من الفرع الأول والثالث من تقعد طول عمرك تكد ما تأخذ شيء. أماك توسع، ما جبل ما غدا بلما كله تأخذ وتحطه. فما استفدت أنت. أنا الحمد لله بقطوف حلا من أول سنتين استفدت، بديت أبيع رخص امتياز، بديت أخذ نسبة أرباح محلات اللي أنا فتحتهن أخذهن. ممكن أحط من تطوير مستودعات وذا بس أخذ نسبة. فأنا اغتنيت أو نقول صار لي دخل قوي لأني استفدت على طول. لكن اللي يفتح باسمه يقعد 5 سنين وأغنيت غيرك بعد الله يعني. أيوة لا وصار في شراكة وبركة، هذا دخل معك وذا دخل معك وانتشارك أسرع وجاني الأرباح أسرع. صح إنه شاركان بس ليش لا؟ يعني أنا لما تقولي 5 سنين أصير 200 فرع، ولا مثل بعض البراندات 14 سنة ما وصل 120 فرع. بيج ديفرنت يعني مرة. هذا حلو. أنا ودي أسألك برضه عن مركز الامتياز التجاري حق منشآت، هل استفدت منه؟ أذكر إنه يربط بين دخل سجل وهذه للأمانة. أنا كنا شغالين مع بنك التنمية ورشة عمل، واقترحت عليهم والآن عندهم مكتب امتياز تجاري. قلت لهم أنا عرضوا علينا مبلغ اللي هو الدعم الناس الأسرة المنتجة 50,000. فكانت في تعثرات كثير لأن تأخذ 50 تشتغل سمبوسة تشتغل تفشل وتطيح، أول اللي يأخذون قروض 300 و400 ألف. كنت من أول أنا أقول لك من المشجعين للامتياز قلت افتح امتياز تجاري قسم يا بنك التنمية. لا يجيك واحد يقول لك أنا بفتح كذا وتقول له روح افتح. قلت تعال حبيبي أنت وش ميولك؟ برجر، هذا عندنا مطاعم برجر، راح للمحلات اللي أنت تحس إنه صاحب السعودية وتعاقد معه. تبي مغسل سيارات، تبي مكياج، تبي صالون، تبي ما ادري ايش، هذول البراندات عندي. روح واختار اي واحد تبينه. انا امول. الريسك او المخاطره تخف مره لان صاحب العلامه اللي هو انا المانح احميك بعد الله بالمنافسه بالسوق، طريقه التسويق، اختيار المنتجات. انا ابيك بس تركز على فرعك، نظافه الفرع، شغل زي ما اقول لك بس شغل فرعك هذا شغله. خل اللي فوق منافسه السوق والمنتجات الجديدة والدعاية والتسويق خلها أنا مسؤول، أنا المسؤول. هل خبرتك في موضوع الامتياز التجاري هو كان مدخلك على كيان؟ إيه. وشلون دخلت على كيان؟ أنت ما جيت وقت التأسيس اللي أعرفه، أنا جيت بعد أنا كم فرع كان كيان؟ 3 فروع. شلون يعني 3 فروع من 2009 إلى 2019 كلها بالقسم 10 سنوات. حلو. ما فتح جميع طبعا، فتح ذا بعدين فتح بن خلال 10 سنوات 3 فروع. 3 فروع. أوكي.
أنا عندي طبعا المؤسس أخوي محمد العود، محمد الحربي أبو حمد، هو المؤسس الكيان، وهو اللي بدأ بيده من الصفر، بدأ نفس حكاية قطوف، كان هو اللي جاينا المخلوط وجاينا شاي حليب. وهو موظف كويس يعني، ما بتقول إنه هذا اللي أنا ترى أكرره، هو موظف مصلحة المياه والصرف الصحي وكويس راتبه، ومع ذلك يروح للكشك ويشتغل مهتوي وقاعد يطور. في ناس قاعدة بالبيت يقول يا أخي ما أنا مشتغل، ما أنا بعد راح يشتغل. هذا موظف راح يشتغل، أنا موظف بسابق رحت اشتغلت. هو المؤسس، وكان فيه بعد عندي أنا صديق. شلون عرفته؟ بس عندي صديق أنا محمد الدبيبي أبو صالح، صديق له وصديق لي. حلو. فكان معنا بالاستراحة أبو صالح، قال لي أبو حامد ودنا نطلع امتياز مثل قطوف وذا. رحت لأبو حامد، قعدت سنة دقون علي من الجبيل واجي تفاوضون وياه وارجع. آخر مرة قلت شوفوا لا تدق إلا أنت. هو عنده هوس بالجودة، فكان ما يبي يعطي اسمه أحد، خايف يقول يا أخي ممكن يلعب هذا، ممكن ما يقدم شيء زين. عام كم هذا؟ عام 2019. حلو. هذا كسبت خبرة في الامتياز التجاري لك فترة. ايوه انا عندي قلت يا ابن طبيعي انه دام دام اللي يشتغل آدمي طبيعي يصير في برسنتج مختلفة شوي. 2019 هذه سالفة يوم طلعت سالفة الكحول. قبله بشوي. اوكي. قبله بشوي هي القضية اللي طبعا هو اللي هم مستغربين، هذا المستمعين ما يعرفون، بس طلع خبر او انتشرت إشاعة انه كان يحطون كحول في القهوة عندهم، انه مقهى عنيزة كافي يستخدم الكحول والمسكرات بالمشروبات، وبالتالي صار عندهم زحمة كبيرة على هي قبل هي وشون جات هي يعني. كان الفرع الساعة هو اللي موجود حكيان، اللي هم فرع الساعة، فرع الدائري اللي بين عنيزة وبريدة. وفي فيديو، مقاطع فيديو تقدر تنزل بس سنة قبل القضية ترى. هو ما جوه القضية وجاء الشك وظهرت البلبلة، إلا أنه تخيل تو لاين، خطين سير، آخر سيارة بعد ساعتين يجيك الطلب. في قهوة ليش كانوا يصفون عليه؟ مخلوط، كان عندنا مخلوط مميزين به. مخلوط وشو؟ المخلوط كيان، اللي هو مثل المهيتو أو مثل يعني. فهذا اللي شكوا فيه إيه قالوا إنه وش اللي ساعتين يعني عدد. ما هو باليوتيوب موجودة مقاطع بالتاريخ، يمشي يصور سيارة مهول ساعتين، تخيل آخر. فجات الثرثرة، لعل إنه ممكن إنه أحد نواه بشر أو حسد أو حق، لكنه الحمد لله تعرض هو السجن، تعرض لهذا. إيه بس الحمد لله تبرأ، كسب القضية براءة، وأعلنوا عنها وطلعت بالصحف إنه بريء 100%، لأنه أخذت عينات من كل مكان، ما في. الحمد لله الرجال سيدة يعني، الحمد لله الله انصره. هي اللي هو أصلا أوريدي زحمة، أو كان زحمة دبلت الزحمة. الناس تعاطفت معه كثير، لأنه معقول يعني للدرجة أنه بالاستهتار هذا أنه يحط شيء ما تدخل العقل. الرجال نيته صافية، رجال يخاف الله، رجال مثل ما قلت لك انه ما يبي امتياز، يخاف تورط مع الناس او يضيع لهم حقه. رجال يوم انا جيته كان يدفع للموردين كاش، ما بحد يدفع للموردين كاش، بس انه سيده ما يبي حق له، ما يبي احد يطلبه بفلوس ولا هذا. فكان رجال مره سيده. حلو. فهذا غير وجهة نظره في موضوع الامتياز ولا ما كان له علاقه؟ هو السنه ذي قاعدين نتفاوض، ابو صالح يقنعه ويقنعن، اجي انا هم من يخاف. بالنهايه قال توكلنا على الله، بس ترى يبغى أنا سنة ما علي من أحد، ترى لا تحطني بوجه المدفع، أنا رجال ما أحب المشاكل، رجال أنا قلت إن شاء الله كل عمل به مشاكل، لكن إن شاء الله كل شيء محلول إن شاء الله. فكنا تعاقدنا ب2019، فتحنا شركة اللي حقت الامتياز التجاري الكيان في نهاية 2019، اللي هي قلت مثل ما ذكرت أنت، لأنها تحتاج موضوع تشغيل كبير، فيحتاج يكون في شركة. إيه حط استثناء له في كيان القصيم، هذا تبع أبو حمد الإدارة كامل له. طلعنا احنا بشركة، أسسنا شركة مستودعاتنا وانطلقنا بالامتياز التجاري، بدينا نمنح
مستودعات ايش؟ مستودعات البضاعة. فأنت أسست التشغيل كامل موضوع التوريد والأشياء التوريد وشون تخزن، عندك إدارة، عندك سيستم، عندك ناس تشتغل، لازم لأنه بيصير شغل كبير. فأنت إذا ما كنت مستعد ومسوي أسس صح بعدين ما تقدر فأنت مجهز البنية التحتية اللي تخدم الفروع ذي كلها. فاشتغلنا، كنت أقول لأبو حامد أنا دخلنا شراكة طبعا بالامتياز، وما قصر، هو دخل معنا حتى 2 من الشباب، أبو مهند وعلي الصيفي برضو دخلهم، لأنه كانوا معهم من الأساس يساعدونه ويحبونه، وربعهم فدخلهم معنا بالامتياز التجاري، ودخل أبو صالح معنا، صرنا 5 شركاء بالامتياز التجاري الحالة. اشتغلنا كلهم الشباب ما شاء الله، كل واحد استلم الإنشاءات، واحد استلم الآيتي، واحد استلم اللوجستي كل توزعنا الشغلانة. الامتياز استلمت العلاقة بالامتياز، وأبو حمد استلم الجودة. أقول لك لأنه موسوس كيف قال أنا بصير عن كنا أنت مسؤول عن الجودة، فمسكنا أبدا أنت اللي ما يدخل هذا اللي ما تعتمده. بدينا الحمد لله. كنت أسأل الشباب بينهم أبو حمد أقول له كم توقع أبو حمد فرع أول سنة؟ قال جبت 30 فرع، وقعنا 30 فرع بحب براسك. طبعا أنا هي أول تجربة بعد قطوف، عندي ثقة بس عندي خوف. منحنا أول فروع كان في طلبات عندنا، كانوا يجون يبون امتياز مسجلين إنه الشباب عندهم، بدينا نرسلهم قلنا الآن نمنح امتياز تعالوا، بدينا نسوي انترفيو. وقعنا أول شيء 30 فرع ما شاء الله بأول تكة. أول 3 فروع قضت الزلفي، تبوك، خميس مشيط، فتحناها ذولي. بعد ما فتحنا ذولي شافوا الناس الزحمة بالزلفي، زحمة تبوك أمة الثقلين. وش درى اللي في الزلفي وبتبوك عن كيان؟ يعني أتصور أنها كانت قصة نجاح في القصيم، بس بعد القضية شافوا الناس بدأوا يدخلون اليوتيوب ويشوفون الزحمة اللي عليه، فانتشر على مستوى الخليج. فالقضية خدمت فعليا كيان أكثر من خدمت. دائما الخير في مختار الله، احنا أحيانا ما نؤمن بهذه أو نخاف أو أي شيء تعرض له، أنت تعرف إن خيره من الله سبحان الله، لو ما جت الحين تجي بعدين. حلو. فكان على مستوى الخليج معروف. بعد ما فتحنا 3 فروع بدينا ما نلحق على الطلبات جوالا ولا أعلنا ترى، بس هم الناس بدأت تذاكر أنا بيعطي امتياز. فوقعنا 30 بداية 2020 وقعنا 30 تقريبا. أنا بعطيك إياه كمجمل. إلى اليوم كم وصلت فرع كان؟ 200 إلى اليوم ما أدري، تصدق إلى الآن ما أدري كم فرع. قبل السؤال اللي بعد لا والله أمان، أنا قاعد أنا واحد أقول 215 قال لا وصل 218 فعلا. فوق 200. هي فوق الظاهر 227. فأنت ما شاء الله يعني قطوف حلا فوق 200 وذا فوق 200 برضه. الحمد لله. طبعا كيان لو تحسب لأن اشتغلنا احنا منحنا تقريبا مثل ما قلت 30 هذه، وبعدين بدأت الطلبات وصلنا إلى 100، بس جينا وقفنا حنا عشان نعيد الصفوف الخلفية لنا، لأن الموردين حقين المعدات ما قدروا يلحقون الحمد لله. لما تيجي تقول أنا أبي 100 ماكينة اسبريسو ماكينة حق القهوة، يقول منين تجيب؟ تعرف دي تجيب كميات بسيطة. لما تيجي تقول فوقفنا حنا، حتى الموردين حقين الرو ماتيريال المواد الخام الأولية ما قدروا يلحقون، لأن تعرف بعضها تطلب من برا يبي له. فوقفنا 6 شهور. أنا أذكر الجوال معي طبعا، أنا اللي راسل كل من جان أعطيته، قلت هنا تم انتهى المرحلة الأولى، المرحلة الثانية بتفتح ب1/5. حلو. فوقفنا الفترة هذه 2021. أنا عندي التوتال إنه خلال سنة و6 أشهر فتحنا 200 فرع. حسبنا إحنا بكين خلال 48 ساعة فرع، كل 48 ساعة فرع نفتح الحمد لله. أنا راهن إنه ما كنت صارت بالسعودية أبد. بس كم إذا ممكن نعرف كتقدير الإيرادات لقطوف وحلا والكيان؟ والله الحمد لله مبالغ جدا كبيرة الحمد لله. كيان فوق كم مثلا إذا تقدر تقول؟ طبعا ما يضغط عليك. ملايين، عشرات، مئات. كدخل كبير. إيه. سنوية مئات الحمد لله يعني. سنوية مئات الملايين. ما شاء الله الحمد لله يعني حكم إنه اثنينهم تقريبا.
فوق هذا، لكنه مثل ما قلت لك إنه فوق 100 مليون. أي فوق 100 مليون الحمد لله. وكيان إلى الآن في فروع تحت الإنشاء الحمد لله، يعني ناصل عندنا الهدف 2022 الظاهر ناصل 300 وشوي. هذا الحمد لله. وقعنا البحرين فرعين، عمان فرعين، الكويت انتهينا منهم مفاوضات ما شاء الله. هذا تقريبا الأردن بعد بالطريق، فطلعين خليجي وعربي إن شاء الله خلال 22. وعندك بعد سويت شركة همم تقول لي قبل الحلقة. إيه طبعا كيان الحمد لله برضو الآن تحت كيان كذا براند. بوليفارد أخذنا بوليفارد إن شاء الله راح ينشأ. الكيان مصنع الحمد لله، محمصة على مستوى عالي. فالحمد لله بدينا نسوي قواعد أساسية تدعم الأم اللي هو كيان. روشان عند كيان دخل معنا امتياز اللي هو قهوة مختصة بعد لأبو حمد، هو طلعناه العين امتياز، بعنا تقريبا 15 رخصة على مستوى المملكة قهوة مختصة. الخبر الأهم أن احنا الآن كشركة امتياز حقت كيان استحوذنا على القصيم، أخذنا فروع أبو حمد كلها. طبعا هو كان 3 فروع عنده. تشوف تفكر بس أنا جاء على بالي استحوذت على القصيم نفس المنطقة. لا فرانشايز تفتح القصيم في جنوب السعودية. لا كان أبو حمد 3 فروع صح أول البداية. الآن عنده 10 فروع. فحتى مع توسعنا هو أخذ الجرأة، هو بدأ يفتح. بس أنت عندك شركة همم اللي تستحوذ على براندات. هذا براند ثاني. أنا أشوف إنه إحنا ما أعلنا عنه طبعا ولا هذا، بس أنا أشوف إنه الفريدة من نوعه بالمملكة، اللي هو أسسنا إدارة قوية الحمد لله، ناس خبرة وبروفيشنال يعني احترافية مرة، تدربوا معي على كذا براند. فكرته وش إنه تجي تستحوذ على براندات الناشئة أو البراندات اللي هنقول إنه ما عندهم مقومات النجاح. يعني مثل شاب سعودي فتح نجح بس ما عنده المقومات إنه الاستمرارية وإنه يكبر. نجي نستحوذ على براند. عندنا 4 براندات، احنا ما بغينا نبدأ ببراندات كثيرة، نحط ال4 براندات ذي كبداية لنا ونتعلم به. فأنت تدور العلامات التجارية اللي مثلا تكون عندها فرع أو بادية تو جديدة. أيه. وعندها شيء أو عندها ملامح تميزها بشكل يأهلها أنها تقدم الامتياز التجاري. صحيح. تشتريها بالكامل تعيد. لا أدخل مع شريك. ما تطلع من البزنس. لا استحوذ عليه، أخذ نسبة، ولا احنا بنشرط مثل بعض التجار أخذ 51 أو 60 عشان يصير، لا أخذ 40 45 ما يهم. بس إنه عنده شيء مميز مثل ما قلت، بس ما عنده الخبرة اللي تنقله، اللي هو احنا دائما يقعون شبابنا السعوديين تيجي تقول كم تكلفة هذه، كم؟ والله يا أخي ما أدري. طيب شلون حطيت سعره؟ كم تربح؟ كم صافي ربحك؟ كم برسنتج؟ كم ما عندهم هذه. نمسكوه نضبطه أول شيء حسابيا، إنه يدري عن كل شيء، مع تكلفة التشغيل مع تكلفة المواد الأولية، ياخذ برسنتج، وهذا كمل نقطة التعادل. أنت قاعد تبيع تخسر، ولا أنت المنتج ذا قاعد تبيعه 10 ريال، قاعد تبيع 1000 حبة بس مكسبه 10 هلالات، فوقف أزين لك. حلو. ركز على منتج اللي تكسبه مثل هذه. بس وش الملامح اللي تقول هذا خلاص أنت الحين جاهز هو أنا أقول لك إنه إذا شفنا عنده طلب وعنده شيء يسمونه النهاوة وعنده شيء يعني مميز يجذب كطعام كتغليف كتجربة كاملة من منتج وخدمة وغيره. إيه نجي حنا نمسكه كتطوير حسابيا ونجهزه كفرانشايز، نسوي دليل تشغيل، نرجع للهوية مثل ما قلت لك إنسانه الهوية بلا تعديل، إن كان الهوية صعبة سهلناه. وانطلقنا حنا وياه بمنح الامتياز بعد ما نسوي الخطوات ذي وهو معنا. همم فيها ميزة واحدة، إنه عنده براندات تستحوذ تشغل البراندات ذي تساعد بعملية التشغيل. نقطة أنت جيت لمي بهمم، تبي تأخذ براندات أعطيك براندات، تبي تعطينا براندك أخذ براندك. فكانت كأن عملية، حتى إحنا الفكرة إنه بين المستثمرين مثلا أنا عندي براند وأنت عندك براند، هذه همم اشتغلنا لك بعنا، إحنا نبيع نفس همم تبيع براندك علي وهمم تبيع براندي عليك كامتياز. فيصير عملية تبادل مصالح، إنه يقدر إنه أنا عندي براند بس أبي براند مثلا، تعال عندنا عصير خذ حق العصير نعطيها الشاورما،
فما بعد اعلنا عنها، راح نعلن عنها ان شاء الله، وراح نثبت كل البراندات اللي مسكناهن بورقه وقلم. حلو. ارقام، ما احنا بهرجين بطهبله ولا قلت انا نجحت ولا بعت 15، لا بقول لك الفرع ذا اخذ امتياز من عندي الشهر او اليوم الفلاني، فتح خلال 6 شهور رجع راس ماله، دخله الان كذا، صافي ربحه كذا. معادله جدا واضحه وصريحه، بحيث انه احنا عندنا انه بعدين همم راح تكبر، راح تصير عندها. انت بس لما تقول ما بعد اعلنت وش تقصد؟ لان انت اعلنت فعليا الحين. اي اعلنت انه عندنا همم، ما انت اللي جريتنا الاعلان. لا ما عليك، ننشر الحلقه بعد الاعلان. اي لا ما خالف اعلنوا، لا احنا ما بعد، احنا عندنا خطه له ان نعلن اعلان قوي. بنسوي له يعني حمله تسويقيه وكذا، حمله انه تبي تكون الفريد من نوعه، انه قاعد يتكلم عن ارقام واضحه وصريحه. حلو. نقطه ثانيه ان الاول بالسعوديه، البراند الاول اللي قاعد يستحوذ، يطور، يمنح وياخذ بنفس الوقت. جميل. يعني عندي الخدمتين كله. يعني انت اذا جيت واعطيت انا براندك، عندي لك مستثمرين جاهزين، انت ببراند اعطيك براند بعد نفس الحكايه بنفس الوقت. جميل. انا ودي صراحه الكلام معك لا يمل الامانه، لكن الوقت بدا يداهمنا الان. ودي اختم معك نفس السؤال اللي اختم فيه مع الضيوف عاده، اللي هو لو بيرجع بك الوقت في اول يوم اسست فيه قطف وحلا تحديدا، بنفس الخبره ونفس التجارب ونفس كل اللي مريت فيه، وش الاشياء اللي بتتجنبها، وش او خلينا نقول مش المشاكل بتتجنبها، وش الاشياء اللي بتغيرها؟ والله اني ما ادري الصراحه. تعتقد انك مشيت بشكل في اخطاء؟ ما اقول لك ما في اخطاء، بس انه الاخطاء الحمد لله ان تعلمنا منه. واجهتنا كثير اخطاء. انا عندي شخصيتي تغيرت كثير، كنت من اول هاوش اضرب. ايه يعني بحكم الضغط برشهر، وبحكم قله المعرفه او قله اللي هذا، لانه دائما لانها مكبه الشغل دائما برشر عليك، دائما ضغط ضغط ضغط، فاي شيء يجيك تنفجر. الان الحمد لله كنترول عالي عندي، تغيرت شخصيتي، يعني اشتغلت على نفسي بشكل كبير، يعني اني اغير شخصيتي، وانه ما بهذا فعلا هذا غلط 100%، وهذا ما يليق باي انسان يسويه. حسبت نفسي كثير، بديت اغير. مثل ما قلت لك انا الان انا الحمد لله تقريبا عندي حول 14 براند شريك بهم، شاورما وعصير وهوليك وشيك صالون نسائي. يعني شيك صالون هذا أنا تاجر، ما هو تاجر، مشهور عندنا بالقصيم، معروف، صديق. كسولف أنا وياه، وقلت أنا دخلت شريك بصالون نسائي وبقى أطلعه امتياز. كان هو قدامي كذا، وكان في تاجر معروف معنا بالجلسة، وانا اسولف لان انا اذا نجحت ان شاء الله بصمه بجيبه وبخليه يعترف، بس ما ابي اقول اسمه. انا هرج انا وياه. التاجر كلنا ربع يعني، التفت ضحك. انا على طول قلت وش اللي يضحك ابو فلان؟ وراه قال صالون. قال يعني حتى المشهور واذكر بالخير رفيج وعزيز ومن الناس اللي قال ابو انس هذا خدمي، وشون تبي تطلع امتياز؟ قلت ما في شيء اسمه شلون تطلع، في خطه وفي اشياء رسميه متفقين عليها وتبي تشوف. قال انا اتحداك تنجح. شخصنتها انت؟ لا اي لا أنا يعني انت انه شفت احنا هذا يسمونه تكسير مجاديف. التاجر يوم التفت قال وش خليت يعني؟ قل خيرا او اصمت، لا تكسر مجاديف احد. انصحه بس مو بالاستهتار ذا. انا طبعا الحمد لله زادتني قوه، وطلعت من المشهور ذا رفيج بالحيل وسولف. قلت والله لا اثبت لك. قال يا عمي روح، هاي مرتي تزين بدك من الكلب اسوأ صالون، بس انه عنده واحده فلانه، وشون تجيب الواحده انت توزعها بالمملكه؟ قلت ما عليك ان شاء الله نبي نفاجئك ونبي نشوف، اعطنا فرصه. انت اقبل التحدي؟ قال اقبل التحدي. راح الان الحمد لله بين 4 رخص من الصالون على مستوى المملكه.
جميل. الحمد لله. وهي المرحلة الأولى، بعدها إن شاء الله بيصير انطلاق له كبيرة يعني. فأقول لك إنه ما عندي عدة براندات الحمد لله، بديت يعني اشتغلت على نفسي بحيث إن الناس بدأت تثق بي. عندي نقطة واحدة مهمة، عندي صدق وأمانة، وعندي صراحة تصل إلى درجة الوقاحة، ولا أخاف منه ولا أخشى منه. أقول الكلمة ما أستحب، البزنس ما أجامل أبد، ولا أدخل براند إلا أنا حاسبه ومدقق حساباته وأدري هل هو ربحان خسران، بحيث إنه أنا لما أعطيك أنت بوجهي، أن جيت لي أنا ما جيت عشان براند. قلت لك خذ مثل لما تروح تشتري قطعة أرض وعندك عقاري تثق به، تقول وش رأيك أبو فلان؟ قال ليش تشتري وأنت ما تدري وش به، شطف به، ما أدري عفط، ما تدري. فللأمانة يعني المركزية، كنت مركزي أنا وقعدت مع تاجر كبير بالسعودية سولف أنا وياه، قلت أنا أقعد بالمستودع عندي دلات شاي أخضر وكوب والآلة الحاسبة بالمستودع ما عندي مكتب، حمل ورقة حمل أناظر. قال كاملك؟ قلت حوالي 2 قال خلاص وقف. قلت وراه؟ قال شوف المركزية بالبداية ممتازة جدا، عرفت كل شيء صح ولا لا؟ عرفت وين يخزنون السيارة كم تاخذ صح ولا لا؟ قلت إيه. قال خلاص اطلع المستوى أعلى، أنت الآن مخك مستحيل يطور، لأن قاعد تفكر بتحميل الدينة، صدمة الدينة، بنشر كفر، خلاص أنت عرفت اللي دار تحتك كلبه موظف راتبه 3000 يدير لك كل اللي أنت تسويه صح ولا لا؟ قلت له صح. قال ارجع وغير واطلع فوق عشان تقدر تشوف وتطور، مخك كبير تقدر تطور، تحط لك هيكلة إدارية كويسة بالتسويق بالاهتمام. فهذولي تعلمناه من أشخاص الحمد لله. وأنا من الناس اللي ما أستحقر أي أحد، لو يدق علي أي أحد، لو واحد يقول عندي بوفيه 2 ب2 رحت لمه، ما أنا بستحقر ولا أنا بتعالى ولا أنا بناظر إنه ليش أروح. لو أستقبل أي واحد يجين بعنيزة، أي واحد يجين يدق علي حدد مع اجتماع يجي أقعد حتى لو أدري إنه ما عنده شيء. أنت مستقر بعنيزة الحين مستقر بعنيزة لأني تقاعدت مسابق سير عليك 18 أكيد. والله ما أنت تقاعدت 2018 طلعت استقلت ب 2018. طب كانت ماشية أمورك من بدري ورا ما حبيت إنه تعرف شوي به خوف، بس يوم صارت قطوف قوية 2018 استقلت وجاون قطوف قالوا تعال إحنا راتب سابق نبي نعطيك إياه مع راتبك هذا، ونبي نكتب معك عقد 2 لأن باقينا بتقاعد 3 سنين أو 4 سنين كنت بس استقلت، نبي نأمن لك إن شاء الله الأمور كلها. فالحمد لله خطوة إيجابية كانت استقالتي من سابق وتفرقي. بعد طلعت العنيزة عشان لأمانة الوالدة أنا ما ذكرته باللقاء، بس أنا دائما أقول اللي عنده أم، وأنا قاعد ألاحظ الشيء المشكلة إنه بعض الناس ما يهتم بالشيء هذا. أنا أبوي كنت مقصر شوي بحكم إني بالجبيل ومقصر بنفس الوقت، يعني بعد ما توفى حسيت بأشياء كثيرة إني ليش ما سويته. فعلى طول سويت تغيير لأمي. أمي الآن لو تقول لي تسذى وأنا ما أبيه وأكرهه سويته. أخذت عهد إني ما أقول له لا أبد. كل شيء هي شريكتي، سمي شريكتي بالبزنس، لأنه بعد توفيق الله سبحانه أول فرع الظهران تعرف الكبار بس ما تحب تطلع برا عن بيته. فكنت بعزمه أنا ما أدري وش أنا عزم على الافتتاح، جيت كذا وأنا نازل من جبل الدمام مرة ما تجي أمي تشوف الفرع، دقيت عليها قلت هلا يمه وش أخبار تشعلوم؟ قلت يمه أنا عازم من واحد بعنيزة على عرس، وش رايك أوجبه ولا ما أوجبه؟ قالت غالين عليك. قلت والله بالحيل غالين علي، بس يوم ما بجي 5 دقائق بدخل على المرة وأنا حجز طيران تذكره وذا. قالت أبد تعال دام يستاهل وهذا لا أوجبه. قلت ترى أنتي المعزومة على عرس إن شاء الله افتتاح فرع الظهران يوم الجمعة اللي تجي. قدرت بعد. قعدت تصيح بدون مبالغة يمكن نص ساعة، تصيح صياح. عقب عاد سألتها أنا قلت ما وش ورا تصحين؟ قالت أنت طريقك العزيمة ما بخط رجعه، نكفة دي ما بمجاملة إنه تبي تجين.
بعدها افتتحت 7 فروع هي اللي فتحتهم، حتى تبوك طلعت أنا وياه تبوك. كنا نفتح يوم جمعة، واحد من عياله سولف له القصة قال يا أخي القصمان أنتم حتى مستغلين الافتتاح، لأنه نفتتح يوم الجمعة قبل المغرب ساعة. فيقول أمك تدعي، يقول حتى مستغلين محاطة يوم الجمعة آخر ساعة من نهار يوم الجمعة وأمك تدعي، أكيد الله بيوفق. فكانت تدعي والله العظيم أنها تدعي دعاء وأنا أسمع. طبعا بنقص الشريط الحين الناس وراه، تجي عند الشريط تقعد تدعي يمه افتتحي ولا ترد علي، دعاء تعرف الكبار بس صلاة ودعاء، يعني الله يرحمهم إن شاء الله ويغفر لهم. ناس يعني شوي ممكن أكثر منا بالعبادة، أكثر منا بهذا العطاء للعبادة. فكانت تأتي يمه إلى ما تقضي 10 دقائق ولا تدري من وراه. فكل ما كلمته وهذا قالت تدعي دعوة صلاح الأرض، اللهم سخر صلاح الأرض، ملائكة السماء صلاح الأرض، أن الله يسخرهم لي. فأنا دائما كل مكان أقول اللي عمل بقطوف شيء كبير، بس وافق شيء كبير توفيق من الله سبحانه، ثم دعاء والداتنا أو أمي، دعاء أهلي بالليل والنهار، يعني لدرجة أن أخواني يقولون إن نغار إن بس تخصك بالدعاء أنت، نبي تدعي لنا وتخصك نسمع، إذا صارت تدعي لك. فكان دعاء جدا عظيم لي أنا، اللي هو ساهم بالنجاح بعد الله سبحانه طبعا، إني وصلت أنا كشخص ما بقطف حلا، أنا كأحمد التميمي نجاح بقطف حلا وفقنا الله بكيان، جدا فرصة كيان أعطتن شيء كبير بالمملكة كله. بعده البراندات اللي جات أنا بقول لك بدون احتياط وبدون تكبير أمور، يمكن بالشهر يجين براندين 3 يعرضون علي عشان اسمي. أخلصت بشغلي، لكن توفيق من الله الأول ودعاء أميمتي اللي هي ليل ونهار تدعي له. وللأمانة إنه دائما أقولها ترى أنت شريكة معي بقروش، إذا أعطيتها شيء ولا ذا وليدي خلوا عيالك وش أنا أنت يوم شريكة لك نسبة، لا تقول تحسبين إنه مطلعوا منه ولا منه. وبركة أثر بركة بعد بركة بعد بركة، إلى أني أقول الآن أنا تنطبق علي مقولة رزقني من حيث لا أحتسب. موظف بسابق راتبه 15,000 آخر الشهر هذا، الآن الحمد لله بظرف 5-6 سنوات ربي لك الحمد، الحمد لله كل شيء تمنيته جان فوق أمرار يعني بشكل ما تخيله الحمد لله. يظل أنا أنصح أنه التاجر يكون صادق مع الله سبحانه. الطمع لا تطمع بالحيل، خل نيك زينة، لا تستحقر الصغير هو اللي يبوه البركة، فأعطى الصغير قبل الكبير. طولت عليك أنا، بس أنا لا بالعكس استمتع. تعلمت. نرجع لسؤالك، أنا تعلمت. أنت قاعد تغطي أشياء يعني في الكلام عادة ما يتكلمون عن الضيوف، فهذا اللي خلاني صراحة مستمع بصمت. لا الحمد لله أقول لك إنه يعني حتى أسرتي حتى هذا الحمد لله يعني ربي لك الحمد معهم أنا إلى الآن. وأنا يمكن اللي عارفا قبل مثلا الحين ما تغيرت. اشتغلت بسابق 20 سنة تقريبا 22 سنة، تعلمت أضافت لي سابق الأشياء شيء كثير بالنولج بالتفكير بالتوفير بالخطط بالبلان بالفلو أب بالمتابعة، الأمور هذه علمتني كثير سابق. ما أجحد ولا أنكر الكيان الكبير هذا اللي أعطاني إياه. بعد الحمد لله اشتغلت على نفسي، لأني كنت أشتغل 24 ساعة، أطلع من الدوام 3:30 بالجبيل أتروش، بعد درجة أقول لعيالي يلا والله وشلونكم وش أخباركم السيارة. يعني أنا قعدت 3 أشهر يمكن أم أنس مركبت جنبي بالبداية، وأنا قايل لله أول ما جيت قلت 2 إنسين عندك مشكلة؟ قالت لا أبدا أنا معك. فاش كنت أشتغل أرجع 2 1 أنام أقوم للدوام. واجهت مشاكل كبيرة، واجهت صعوبات، تغيرت شخصيتي أنا. الحمد لله أن تقول إنه في أشياء ندمت عليهن أو هذا، يمكن إني ما أشوفهن، لأني الحمد لله نجحت نجاح كبير
كبير يعني. وكانت الأخطاء في أخطاء مثل ما قلت لك، نفسي، تفكيري، عقلي غيرته كثير. اللي يشوفه أبو أنس 2015 تماما يختلف الآن، كتفكير، كأخلاق، كانفعالية، ككل شيء أضاف لي البزنس بعد الله سبحانه. أن تطورت عقليتي، تطورت علاقتي مع الناس، عرفت شلون أتكلم، عرفت متى أتكلم، عرفت أكون مستمع جيد. أنا أشوف أني سويت شيء بعد توفيق الله سبحانه ورضاءه إن شاء الله، وبعد أميمتي بعد الله سبحانه. أنا أرى أني وصلت لشيء يفترض أني الطموح عالي، بس يفترض أني أكون يعني نوعا ما، أو أكون مو بنوعا ما، أنا بالعكس أني راضي 100% اللي أنا فيه واللي وصلت له. والحمد لله. حنا نطلب من الله بس حسن الخاتمة والبركة بما أعطانا، وإن الله يبعدنا عن أن نظلم أحد، أو أن نيتنا مع أحد تصير سيئة. هذا تقريبا اللي أقدر. الله يعطيك العافية. لفيت بنا لفة في الجواب بس الله يعطيك العافية. يعني شفت سلطت الضوء على زاوية يمكن ما حد أنا صراحة ما توقعت السؤال هذا، يمكن إنه ولا عمري سألت عنه. بس إنه أنا سعيد كثير الحمد لله. الله يتمم. فممكن ما أشوف الأشياء السلبية اللي كانت بالماضي، ممكن أو إني ما حسبت له، أو إني تعلمت منها سريع وتعديتها فقط. شكل الليلة هو أجي سجل. لازم برد عليك ترى، ما أنا ناسي. على وشه؟ على السؤال ذا. اي لا بعلمك بس أنت إنسان بو شيء. اي لا ولا يهمك. الله يعطيك العافية. تشرفنا فيك أبو أنس، جدا سعدنا. كنا مخططين نسولف ساعة ونص، الظاهر لعلنا عدينا الوقت الحين. فالله يعطيك العافية. أتمنى أنك كانت برضو. بالعكس أنا تفاجأت الصراحة. حتى أنا يوم جيت، تعرف بعض اللقاءات تكون دائما رسمية، دائما فيها يعني تصير عندك براشر شوي، أو عندك ضغط إنه وش تبي تقول وش تبي تزين. الأمانة يمكن قعدنا كم فوق ساعة ونص الظاهر. ساعة ونص. احنا قبل نقول ساعة بالكثير نبي نخلص. أهنيكم على هذا اللي المفروض يصير. يعني حتى أبى أقول أنا جاي من غترتي وشماغي وعقالي على أنه، فأنت قلت لي ترى ما يحتاج، بالعكس إحنا نبيك على راحك. فالبرنامج يعني أو الحوار أو النقاش أو بدون تقيد. لما دخلنا بعض المقابلات وهذا يقول لك 1 2 3 4 ما نبي كذا، فيه كت أو يصير فيه هذا كثير. بينت لي أنت ارتحت، دخلت أكثر راحة مع الباب يوم قلت ترى حنا نسولف سواليف عادية. وأنا أتوقع هي الفائدة للناس أن تواصل كما تقال، يعني ما يحتاج أن نتصنع، أو ما يحتاج أن نطلع بشخصية غير اللي أنا بالطبيعة. فأنا صراحة كني قاعد باستراحة للأمانة الحمد لله بكل أريحية. كنا نسولف العيال أو أحد قاعد معه جديدة أتكلم عن قصتي ولا هذا، ما حسيت بأي تكلف، ما حسيت بأي شحن أو أني أخطيت أو أني أبحث عن شيء، لكن تتكلم بكل أريحية. وأهنيكم الصراحة على البرنامج الناجح، على سياسة البرنامج اللي هي نقول إحنا دائما حتى بالبزنس نقول عشان تنجح لازم تميز، لازم يصير عندك شيء مميز، لازم ما تسوي اللي سووه. أنا أتوقع أن البرنامج مميز بطريقته أو بسياسته أو استراتيجيته اللي حطه للضيف، إنه تكلم باللي تبي وقل اللي على بالك. نبغى عندك تجربة، نبغى نستفيد منها، هذا اللي يهمنا. هذا اللي صار فعلا يعني. بلا إثارة، بلا المواضيع اللي عادة يركزون عليها يمكن بعض وسائل الإعلام، إنه نبغى نطلع قصة نجاح ولا بطل ولا فاشل ولا ناجح. ولا إحنا نعتقد أحمد تميمي عنده خبرة جدا ممتازة في موضوع الامتياز التجاري. نبغى اللي بيدخل سواء كان مانح ولا ممنوح يستفيد من الخبرة الكبيرة هذه ويتوكل على الله، إن شاء الله يرزقه. لا بشيرك، أنا جدا سعيد بالمقابلة ذي، من أفضل المقابلات اللي قعدتها، هذا بحكم الأريحية وبحكم عدم هذا، والدليل إنه مرة الوقت ما أدري نابه. وأنا مثل ما قلت لك يعني شايل همك، بس أنا عارف إنك موعد واحد قبل 10 دقائق. إيه لا ما خالف، بس الناس الصراحة حتى أنا استفدت من اللقاء وقلت اللي بخاطري. مثل ما قلت لك بيظهر للناس مثل ما أنا بسولف بقعدة كافي أو استراحة مع عيال أو أي واحد. بالنهاية إنه أشكركم
تعبتوا معي شوي بالموعد. لا بالعكس، كنتوا بالعكس مصرين، ومتابعتكم جدا راقي من الشباب. برنامج جدا جميل وكنت مرتاح به. بالنهاية أقول لأي واحد يحتاج أي شيء أنا موجود، وبدون أي مقابل. بعض الاستشارات أو الناس تشتغل استشارات تأخذ على الساعة 1000-2000. أنا أنصح كثير من الناس إنه يوقف هالشيء ذا، رزق. بس أنت قاعد تشتغل بزنس ورزقك الله، فيجيك واحد بياخذ منك معلومة ما له داعي تأخذ منه 1000-2000. وجهة نظر خاصة بي أنا، سمعتها من إنسان كنت أشتغل مع استشارات بيتي مخطط، فقلت له كم حقك أبو عبد العزيز؟ قال ولا ريال. قلت وش الريال هجيك؟ قال هذه زكاة علمي، الله أعطاني علم الهندسة ودراسته، فهذه يعتبرها أنا زكاة أخرج عن علمي. فأنا نفس بديت أمشي نفس ما ممشي الرجال، إنه أي واحد يحب التلفون أو يجي لمي بعنيزة أو أنا بالرياض، أي شخص يحب أو عنده، بس أهم شيء يكون عنده جدية، لا يتردد. أنا رقمي موجود، لو يروح للسناب قطوف انستغرام قطوف أو كيان يطلب الرقم ممكن يعطوني إياه. خفت تحسف على كثر المتابعين يا أبو. لا أبد والله بالعكس. قال لي بس أهم شيء لا يجي للجاد. تمام. ويا قابله بعنيز يجي لمي يا بالتلفون. أنا بالعكس أفرح لما أقدم خصوصا شاب سعودي وأعطيه شيء وينجح بسبب الأشياء اللي قلتها له. أنا أول إنسان راح أكون سعيد. جميل. طبعا أنا بضطر أختم، الله يعطيك العافية أبو أنس، لأنه بحفظ وقتك بس نعرف ارتباطاتك. سعيد جدا، وإن شاء الله ما يكون آخر لقاء، يعني إن شاء الله لنا زيارة إذا زرنا عنيزة بإذن الله. أكيد لازم توعدونا. بننقل كله استديو العنيزة. أي هبت. الله يرضى عليكم. ألف شكر لكم وما قصرتوا. شكرا لك. واعذرونا لو حصل قصور أو أخطينا في بعض شيء. الله يرضى عليك. شكرا لكم، وشكرا لعبد الملك آل سعيد في إعداد هذه الحلقة. ياسر بن غانم خلف الكاميرات مبدع ومتحملني، يعطيه العافية. في التحرير مرامط بيبان وجميل عبد الأحد. في الهندسة الصوتية عبد العزيز المزي. في إدارة الإنتاج فهد القصير وصالح بسلامة. في الإشراف على إذاعة 8 سحر سليمان. هذا كان بودكاست سوالف بزنس، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع.